بسم الله الرحمن الرحيم. عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. القرآن هو النور المبين، وسنة الهادي البشير هي الصراط المستقيم. أقسمت بالله رب الجن والناس إني وإن قل حظي من تمثلها تبلى عظامي وما قلبي لها ناسي. فمن نفح إلى عرف وإيماض وإكليل مع رضاب سائغ طعمه لي كل وقت منه كأس دهاق. بالأمس والزرياب يبدو لنا من شرف يعلو جميع المراق، واليوم ذا الجادي يدنو لنا مثل أصيل الشمس في الائتلاق. من لم يكن ينعم في روضه فما له في شمم من خلاق. إنه الجادي المدوف في صبر النبي الرؤوف دمانا فداه وآباؤنا فما غيره اليوم من مفتدح. فهذا هو الإصدار السادس الذي يشدو لنا فيه الشيخ بكلمات نيرات عن صبر خير البريات. هيهات أوفي القول في خير الورى من بعد ما صدعت بمدح النون، لكن أعيد القول فيه لعلني من تابعيه الفائزين أكون. صبر النبي صلى الله عليه وسلم صبره ما صبره، فهو سيد الصابرين. عاش مرارة ولوعة اليتم في أعلى مراتبه. ألم يجدك يتيما فآوى. كان صلى الله عليه وسلم سيد الصابرين. مات أبوه ثم توفيت أمه وقد تعلق بها قلبه فعظم يتمه. وفي أشد اليتم زاد مجده. توفي جده وهو يناهز 8 من عمره، فضمه عمه أبو طالب، ومات عمه وزوجه الكريم، واعتصم النبي بالله العظيم. وبعد حزنه على عمه بأيام فجع بزوجه ورفيق دربه أول من آمن به وواساه وصدقه وخفف عنه، فلم يفقد صبره. مات بنوه كلهم في حياته سوى فاطمة، فكان أرسى من الطود المنيف. أقسم بالله أن لم يصبري في الخلق مثل المصطفى محمد، إنه صبر من أنزل عليه. اصبر صبرا جميلا. ففي دعوته إلى الله لقي ممن كان يدعوهم إلى الله ما يشيب النواصي ويهد الصياصي، وهو مع ذا صابر صبر المستعلي ثابت ثبات الواثق المستولي. فصبر على أذى المشركين والمنافقين. ما تركوا حيلة يظنون أن ستنفعهم في أن يثنوه عن رسالته إلا طرقوها. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. أغروه بالمال والسيادة والنساء فما التفت إلى ذلك ولا نظر. حاولوا أن يضغطوا عليه بعمه أبي طالب فما أثر فيه ولا انكسر. ولم يدع دعوتهم، ظل صابرا يدعو إلى الله لا يصده صاد ولا يحول بينه وبين دعوته ناد. واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. آذوه أبلغ الأذى فصبر، استهزأوا به وسخروا وهمزوا ولمزوا وسبوا وشتموا. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. فبرغم الأذى والصد عن دين الله نقول لهم: فاخسأوا رغم أنفكم واسمعوها ولتموتوا بغيظكم يا شواني، لقد رفع الله ذكره. أشهد أن محمد رسول الله. هذا هو القائد العظيم. يمر عليه الهلال والهلال 3 أهلة في شهرين وما أوقد في بيته نار. القائد العظيم محمد رسول الله. يقوم ليلة من الليالي ويقول: يا عائشة ذريني أتعبد لربي لأنه أعلم الخلق بالله وأخشاهم له. الجادي المدوف في صبر النبي الرؤوف. إنه درس للدعاة والمصلحين ألا ييأسوا من النصر والتمكين، فهو آت لا محالة ولو بعد حين. لكن أمتنا في شتات، أمة مطعونة في الظهر أقصى الطعنات، بعضها يحتمل الهم وجل في سبات، هدف لكل رام غرض لكل طاع، أحزانها عويل وبكاء، وأفراحها تصدية ومكاء. اكتبل العدو غيبتها فنفض عيبتها وأهان شيبتها،
ووقف لها بكل مرصد ليغتال قوتها التي تسود العالم بها. فتأثرت العقول واسترجلت فيه بعض النساء فلهجن بالمساواة والتحرير بعقول أرق من قطمير، أوكلن البيوت للخادمات وهمن على وجوههن مطالبات بقيادة السيارة مرة، وممارسة الرياضة في الأندية أخرى، وأن تكون الوالية والقاضية ثالثة. فتركت المطبخ والتنور وبدأت في حلقة الفراغ تدور. أين الرجال؟ لم يعد للرجل قيمة مثله مثل البهيمة. ما المخرج من هذا كله؟ من لم يكن جاريا في سنة الهادي وما لروضتها الغنى بمرتاد، فذاك زائغ قلب غير منقاد. وأخيرا نحن الذين بحسن الخلق قد فتحوا أقصى البلاد وبالقسطاس ساسوها. إن محمدا صلى الله عليه وسلم فتح القلوب قبل البلدان، فابذل جهدك ومهد الطريق لغيرك وأعده لمن بعدك، وعليك بذر الحب إن عليك إلا البلاغ، ولكل قوم هاد وقدوتك خير العباد. صلى عليه بارئ العباد ما أمطرت سحب وسال وادي. محاضرة لفضيلة الشيخ علي بن عبد الخالق القرني. إنه الجادي المدوف في صبر النبي الرؤوف عليه الصلاة والسلام. والآن مع المحاضرة. الحمد لله أتم النعمة على الأمة وأكمل لها دينها، وآتى الحكمة أهلها، وتمم بمحمد مكارم الأخلاق كلها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نستظل بظلها ونحيا ونموت عليها ونلقى الله بها. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، دعا وكل نواحي الأرض مجدبة مغبرة، فإذا الغبراء خضراء أتى جموع الطغيان ففلها، وليوث الأوثان فأذلها، وعقد الشرك فحلها، ودواعي الفرقة فشلها، وأحقاد القلوب فسلها. بشر الأمة وأنذرها ودلها، وسقاها بوابل أخلاق القرآن وعلها، وحداها لعلها تعض عليها، ولعلها فإن حادت فواهل لها ومن لها. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، صلاة دائمة إلى يوم تضع كل ذات حمل حملها. جزاه الله عنا كل خير، ولاقته المسرة والسلام، وأسكننا بصحبته جنانا تحية أهلها فيها السلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، ريحانة الأنوف الشم، وخبيئة الجيب والكم، دليلنا الهادي في بهيم الدياجي، تاج الهامة، حماة الدين باليراع واللسان والصمصامة، من أحسب أنهم أولئك الخضارمة. خضارمة شم الأنوف جهابذ، جحاجحة بيض الوجوه عنابس، بهاليل أقمار قداميس سمحوا، جسومهم للمكرمات فهارس. فلو بلغ المجد السماء لأصبحت أناملهم للفرقدين تلامس. يا مرحبا مرحبا يا مرحبا بكم، يا مرحبا ذات تبذير وإسراف، وإن تكن مرحبا إكثارها سرف، فليس إكثارها فيكم بإسراف. عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كعرف الروض صافحه الندى، يزف إلى أهل المكارم والندى، ولا زال ما قام المؤذن للندى. حياكم الله وبياكم، وأبقاكم عوامل رفع لهذه الأمة وأحياكم، وحي الحيا منكم وجوها إذا انجلت تعيد ضياء الصبح والليل عاكر، وجوها تجلت في سماوات رفعة كواكبها أخلاقكم والمآثر. يا رب حببنا إلى بعضنا فيك، وجنبنا الريا والبطر، وكلنا النور الذي نهتدي بضوئه في مظلمات الحفر. معشر الإخوة، ليس يخفى أن عموم أمتنا لعهد قريب في شتات، أمة مطعونة في الظهر أقصى الطعنات، بعضها يحتمل الهم وجل في سبات، هدف لكل رام، غرض لكل طاع، أحزانها عويل وبكاء، وأفراحها تصدية ومكاء. اهتبل العدو غيبتها فنفض عيبتها وأهان شيبتها، ووقف لها بكل مرصد ليغتال قوتها التي تسود العالم بها. كل ذلك عبر وسائل خسيسة قذرة تدمر الأخلاق فتذرها أشلاء مفرقة، تبيع الدين بالدنيا ولا تلقى بذا بأسا،
وقد دفنت شهامتها وقيل لأمها تعسى. يقوم عليها معتل مأجور، مختل طرطور على الخبث مأطور، قن يستطيب الصن، يجري من الخبث على نسق ومن السفه في غسق. يملي وإبليس له وزير، إياه يسترئي ويستشير. لقيط لقطاء الغرب الأقصى، خلاف آية فرعون مع موسى. فرعون التقط موسى عسى أن ينفعه أو يتخذه ولدا، فكان له عدوا وحزنا. أما هذا القن فالتقطه الغرب، فكان عدوا لدينه وأهله وحزنا. يصلي لقبلته التي يصلي إليها، ويخطب على الدرجة التي خطب عليها. يقول لهم مستخذيا: اجعلوني سيدا أكن لكم عبدا، وأعينوني بقوة أجعل بين قومي وبين الفضيلة ردما، وأوسعهم هدما. فرشحوه لتغريب وتفنيد، واستنشدوه سفيه النسج مضطربا مستغرب المتن مجهول الأسانيد. ولولا الشعير ما نهقت الحمير. فيا عزما وحزما وانطلاقا إلى نيل الوظائف والحطام، كذبان على سقط تداعت ترنم أو تغرد بالهيام. فزادوا الطين بلة والمريض علة، وصوروا التافه خطيرا والجهام مطيرا. ويأتون المناكر في نشاط، ويأتون الصلاة وهم كسالى. وما انتسبوا إلى الإسلام إلا لصون دمائهم ألا تسالى. فهم نعل الذي يعلوهم، وعلى من دونهم فئران غابة. فأفرز هؤلاء لنا عبر وسائلهم جيلا، في عمومه عليلا. يحدو من غير بعير، ويسبح في غير غدير. ينام إذا حضر المكرمات، وعند الدناءة يستنبه. لا يخطر لهم البذل للدين على بال، ولا يدور بخيال. لا يكاد يحفظ أحدهم من كتاب الله إلا آتنا غداءنا، ونقش خاتمه كلوا واشربوا هنيئا. ما عرض للمسلمين عارض إلا استنوق جملهم، وحكى صولة الأسد هرهم. واحتجوا بعدم استكمال ضرورياتهم، وسمعت من غث الكلام ورثه وقبيحه باللحن والإعراب من أمثال: جحا أولى بلحم ثوره، وما يحتاجه المرء في بيته فحرام على مسجده. ضروبا بلحييه على عظم زوره، إذا القوم هشوا للفعال تقنعا، إذا ما مشى أو قال قولا تبلعا. جيلا مضطربا متأنثا، واسترجلت فيه بعض النساء. فلهجن بالمساواة والتحرير، بعقول أرق من قطمير. أوكلن البيوت للخادمات، وهمن على وجوههن مطالبات بقيادة السيارة مرة، وممارسة الرياضة في الأندية أخرى، وأن تكون الوالية والقاضية ثالثة. فتركت المطبخ والتنور، وبدأت في حلقة الفراغ تدور. فإذا ما لسعتها الزنابير، صاحت رفقا بالقوارير. وزاد الهم وأشجاه أن رجالهن أشباه، يسايرونهن ويجارون، ويمسكون لهن الماعون. على حد قول ابن اللعبون: لم يعد للرجل قيمة مثله مثل البهيمة. متناقض فوضوي، تراه يصبح مصليا صائما، ثم لا يجد حرجا في موالاة الكافرين ومصاحبة الفاسقين وأكل الربا والتحاكم لغير شرع الله بلا حياء. فإذا نوصح رفع عقيرته: أنا لا أعمل شيئا يغضب الله. يرى نفسه ولي الله، وهو أفرغ من قصب، وفي الحضيض من الحسب، ضعيف السبب سيء المنقلب. ذهبت علامة رفعه، وفقدت سلامة جمعه، ومالت عنده قواعد الملة، وصار إلى جمع القلة وبالا على الأمة. له نحو الخنا أبواب عطف، وبذل فيه تأكيد الصلات. عندها فرح الشامتون بها، ونعاها النعاة على مسمع منا. وقال قائلنا: كلا إنها مريضة مشفية. فحقق الله أقوالنا وخيب أقوالهم، وكذب فالهم، وحل ما عقدوا، وتبر ما شيدوا. فاندحروا وانجحروا، ما هم إلا فارة في جحر ضب خرب. أشرقت رغم أنفهم شمس ربي، فهي أمة مرحومة محفوظة، لن يأخذ أعداؤها منها إلا كما يأخذ السيل من الصخرة الصماء. ترتد عنها الرياح الهوج خاشعة، وينثني كل وعل وهو كالحمل. دوت صيحات الإصلاح صاخة في الآذان، فتطايرت الأثقال وانفصمت الأغلال، وانطلقت تميز الأذان من المكى والتصدية والهذيان. تصلح ما أفسد العدو من سمات، وتحيي ما أمات، وتميت ما أحيا، وتبني ما هدم، وتهدم ما بنى. ترفع الحدث، وتدفع الخبث، وتؤدي الفرض والنفل، وتقضي الفائت، وتحيص الشق، وترتق الفتق، وتقول: جاء الحق. لم يزل فيها عبير الوحي ما حاد عنه الشيخ أو زل الغلام. أمة الإسلام ما زال على نهجها السامي رجال لم يناموا. والليل ولى، والظلام تبددا، والركب يمم للهدى. ركب طوى دربا على اسم الله، والحادي حدا.
ألا أيها الأغيار فلتتيقظوا وينهض منكم قاطن إثر ضاعن، نثير دفين العز من كل كامن على رغم خيشوم العدو المشاحن، ونسمو بأخلاق القرآن ونرتدي رداء من العلياء صافي المحاسن، نجدد رسم الدين بعد اندثاره ونرفع من بنيانه المتطامن، ونرعى رياض العز من كل قارة ونترك للبيقور مرعى الدواجن. وجاء الربيع وفجر بدا سخي الشعاع عميم الجدى، فكل على ضوئه زغردا إلى أخلاق القرآن في سيرة وشمائل من خلقه القرآن، فهي الشفاء لنا مما نكابده، وهي السبيل إلى جنات رضوان، يشربها القلب بكأس السمع فينتشي منها بغير خمر، إنها شمس ضاحية وسماء صافية ضاحية وروضة فوحاء زاهية، روضة فوحاء فردوسية تلد اللذات آنا بعد آن، أتراها من حمى الفردوس؟ كلا، هي فردوس بحضن الأرض ثاني، حبوت فيها وأبوت وعثرت فيها وكبوت، أقسمت بالله رب الجن والناس إني وإن قل حظي من تمثلها تبلى عظامي وما قلبي لها ناسي، فمن نفح إلى عرف وإيماض وإكليل مع رضاب سائغ طعمه لي كل وقت منه كأس دهاق، بالأمس والزرياب يبدو لنا من شرف يعلو جميع المراق، واليوم ذا الجادي يدنو لنا مثل أصيل الشمس في الائتلاق، من لم يكن ينعم في روضه فما له في شمم من خلاق. الجادي ما الجادي؟ الزعفران المنسوب إلى الجادية من أرض البلقاء جادي، فهو نبات أجل ونفحه لا يمل، كل الرياحين جند وهو الأمير الأجل. يقول العربي مشبها وجوه الأبطال في غداة الروع بالجادي، تخال جدية الأبطال فيها غداة الروع جاديا مدوفا، وجادي هذه الليلة يفوق كل جادي وعود هندي وعنبر وردي، حكى آسا ونسرينا وشيحا والرياحين، تضوع في نواحينا لننشق منه ماشينا، إنه الجادي المدوف في صبر النبي الرؤوف عليه الصلاة والسلام، كأنه ذهب من فوق أعمدة من الزمرد في أوراق كافور، في روضة نصبت أغصانها وغدا ذيل الصبا بين مرفوع ومجرور، قد جمعت جمع تصحيح جوانبها، والماء يجمع فيها جمع تكسير، والريح قد أطلقت فيها العنان به، فالغصن ما بين تقديم وتأخير، والظل ما بين ممدود ومقصور. جادي يقول من لم يكن جاريا في سنة الهادي وما لروضتها الغنى بمرتادي، فذاك زائغ قلب غير منقاد، إذا الجدار أمام الشمس ترفعه فلن ترى نورها في باحة الدار. جادي يقول قرآننا يسمو بنا أن نستكين ونرقدا، فبه حفظنا مجد أمتنا فلم يذهب سدى، هذه الربوع به غدت خصبا وبلبلها شدا، قل للذين يعولمون الفكر عولمة الردى، ويقلدون المارد الغربي فيما أفسدا، ويهونون على النفوس سلوكه المتمردا، يا ويلكم كيف اتخذتم في المسير المرقدا، يا ثاغيا يا أرمدا أتحب أن يبقى ظلام الليل فوقك سرمدا، عجبا لوهمك كيف غطى حسك المتبلدا، لتظن أن تقدم الإنسان أن يتمردا، اعلم بأننا لا نريد سوى العقيدة موردا. جادي يقول سبل المعالي في الأنام صعاب، إن رمتها مشيا فهن عقاب، فمن العزائم صغ جناحي جارح كيما تطير لها وأنت عقاب. جادي يقول يا أهل القرآن إن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن، ومن تخلق بالقرآن مجده، وأصبحت نفسه للناس قرآنا. جادي يقول بحر المآسي ما له شاطئ، وزورق الصبر طريق النجاح، والفجر آت وإن طال الدجى زمنا، والماء يرجى إذا ما اسودت السحب. جادي يقول الأخلاق الأخلاق يا أمة الأخلاق، هي القطران والأعداء جربا، وفي القطران للجربى شفاء. جادي يقول عار على أهل الحفائض إن رأوا روغ الثعالب يزدرين الضيغم، ومن يبغي في شمس النهار غميصة فذلك مغموص وما هو غامص، إنه شواظ ثائر وسهم عائر وعقاب كاسر، على من يسخر بالشعائر والنبي الطاهر، من كل ثاغية راغية ناهقة عاوية ضابحة نابحة، من قاءت الأفواه منه بالبذي، وكأنه بدم الحجامة يغتذي، تريد خفض الطهر يا ابن الخنا، اخسأ ألا أيها الجحش
الوحش اللجيم، وأرغم أنفك يا أخطل، ودق خياشيمك الجندل. إنك في الطعن على الأمين لواهن الظهر سخين العين، معترض للحين بعد الحين. يا ضبع الخلوة خنزير الملا، وفي الملا طعامه ما في الخلا. ماذا عسى يكون عض نملة، وما يكون أيضا قرص قملة، ووزن بقة بأعلى النخلة. يا ابن الدهاليز وأبناء السكك، ويا ابن عجل لا يجي زوجي يرك، وابن البغايا والفراش المشترك. لأرسلنها عليك 7 شدادا، وألسنة حدادا، ومددا ومدادا، وجيش بيان لا يدع تلادا ولا وهادا. ولا أبعث مني عليك عقاربا لداغة تعيا على الرقاء، وأرجمكم بحرفي كل عام كرجم الناس قبر أبي رغالي. وأرد أنف من ابتغانا مرغما، ما زلت في الحرب الهزبر الضيغما. وقد رمتكم علل اللكاعي، فلم يعد لصرفكم من داعي. لتأطرن متنكم أسياف من ساعدي، إني أنا خفاف. إن عدتم عدنا فكما أزلنا من ظالم، إنا إذا لزلنا. أشفق على قوسك لا أراها، أحكمها العلج الذي براها. ما زدت بين الخلق عن نهاق، والصقر لا يخشى من اللقلاق. ما موقع الذباب من ذناب، لا تنجس الأنهار أذيال الكلاب. أنتم خشاش الأرض، أما أحمد فهو السماء، فمن يطاول السماء. أين النباح وإن تكاثر أهله، من نيل بدر قسما فوق السماء. فاخسأوا رغم أنفكم واسمعوها، ولتموتوا بغيظكم يا شواني. لقد رفع الله ذكره ورفعنا لك، وأقسم الله بحياته لعمرك، وزكاه في نون وإنك. فمن يصد سنا شمس إذا طلعت، من يحجب البدر إن شق الدجى وبدا. والحق طود لا يحلحل ركنه، ومكابرات المبطلين سوافي. لو رجم النجم جميع الورى، لم يصل الرجم إلى النجم. هيهات فالشمس بعيد مسها، فليبق مع بنات وردان الخنا. هو الله كمل أوصافه، وسماه بين الورى أحمدا. فما منقص فضله ساخر، ولن يحجب النور لما بدا. دمانا فداه وآباؤنا، فما غيره اليوم من مفتدى. جادي يقول: نحن الذين بحسن الخلق قد فتحوا أقصى البلاد، وبالقسطاس ساسوها. إن محمدا صلى الله عليه وسلم فتح القلوب قبل البلدان، والأرواح قبل الأشباح. شهد له عقلاء أعدائه بذلك. يقول فولتير لما ذكر عنده بعض رؤوس الملاحدة: قال العظماء هباء إذا قيسوا بمحمد، إنهم لا يستحقون أن يكونوا صابغي أحذية عند محمد. إي وربي كأحمد لم تكن حملت جياد، وما حمل العتاق على الرحال. ولا وطئ البسيطة وهو حاف، ولا وطئ البسيطة في نعالي. جادي يقول: الأفعال الأفعال أيها الرجال مقرونة بالأقوال، فقول بلا فعل كبارق خلب. وما المرء إلا كالشجيرة عوده يفنى، وأما فعله فكتابه. إنه جادي من صبر غير عادي، عاقبته كالماذي. أفصل للصاد وجها بهيجا، وللباء جيدا، وللراء طرف. فأكسوه ضوءا ولونا وعرف، لأني جليس بيان وصرف. أجوع لحرف وأقتات حرف، يجاورني حرف نصب وظرف. وألهج باسم وفعل وحرف. خذوه عبهرا غضا، وفيه خبايا من سحيق الزعفران. إلى روضه الفتان لنلثم منه الثغور والأعناق، ونفوز بالضم والشم والعناق. طف بي بجاديه قد هدني تعبي، واترك عناني فإني هاهنا أربي. ودع فؤادي يمرح في مرابعه، ففي مرابعه يغدو فؤاد صبي. يا لائمي في ذاك غير مجربي، دعني فإني قيسها فاستفتني. لا أنتهي لا أرعوي لا أنثني، حتى يكل النثر والموزون. هيهات أوفي القول في خير الورى، من بعد ما صدعت بمدح النون. لكن أعيد القول فيه لعلني من تابعيه الفائزين أكون. فعونا يا إلهي منك عونا، أجرني من الإخفاق واسمح بمطلبي، ولا تخزني يا رب بين البرية. الجادي المدوف في صبر النبي الرؤوف عليه الصلاة والسلام. يشد الشجي على رغم الخلي به جمعا وتثنية من غير إفراد، لأنه راح أرواح وأجساد، وروضه اليمن فيه رائح غادي. صبره ما صبره، والذي فلق الحب وأنبت الأب، وذرى ما مشى ودب، وهدى وأكب، وسمى نفسه الرب. من بيده النواصي، وعلمه أحاط بالداني والقاصي، وستره عم المطيع والعاصي، وأنزل الغادرين من الصياصي. إن صبره لا يجارى، وثباته لا يبارى. وحيد آماده وفذ أفذاذه، ابتدع غريبه، فقال لسان الحال: نعمة البدعة هذه. بلغ فيه الغاية
ورفع الرايح وطار كل مطار، وتغنى به راكب الفلك وحاد القطار، وشهد به النص والحس والجن والإنس، ولا ينكر طلوع الشمس. كالبحر والكاف إن أنصفت زائدة فيه، فلا تحسبنها كاف تشبيه. صلى عليه بارئ العباد ما أمطرت سحب وسال وادي. كان صلى الله عليه وسلم أصبر العباد على التعبد والاجتهاد. لو كان صبر الناس جسما لم يكن لكماله إلا مكان الراس. صبر صلى الله عليه وسلم على عبادة ربه صبرا يبقى، لا يضل المتصف به ولا يشقى. فهو في تعبده عجب يعجب منه العجب، ولا عجب حين نعلم أن الله أمده بطاقة لا يدانيها طاقة أحد من البشر. تجلى صبره في استقامته على أمر الله ومواصلة العبادة في الحضر والسفر والصحة والسقم والسلم والحرب والسر والعلن، عبادة دائبة يقوم معها بشؤون أهله وأمور دولته ومصالح دنياه وآخرته، مع خشوع وحسن أداء لا يطمح بشر إلى بلوغ مثله. فقل للذي يسمو لذيل غباره ظلمت العتاق الشيضميات فارفقي، وقرة عينه شاهدة ما زال يقوم الليل حتى تفطرت قدمه، يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت بالمشركين المضاجع. صلى حذيفة رضي الله عنه معه ذات ليلة فافتتح البقرة فقرأها، ثم النساء، ثم آل عمران، يقرأ مترسلا مسبحا سائلا متعوذا راكعا نحو من قيامه، قائما قريبا من ركوعه ساجدا نحو من قيامه، بصدره أزيز كأزيز المرجل من البكاء، له في الليل دمع ليس يرقى وقلب ما يغب له وجيب. صلى ابن مسعود معه ليلة فأطال صلاته حتى هم ابن مسعود أن يجلس ويدعه من طول كثير ما اعتاده. يقوم ليلة من الليالي ويقول يا عائشة ذريني أتعبد لربي، ثم تطهر وقام يصلي، فلم يزل يبكي حتى بل الأرض من حوله، وجاءه بلال يؤذنه لصلاة الصبح ولم يزل يبكي. دمعه من خشية الله جرى في مصلاه يفوق الجوهرا. ووجد ذات ليلة شيئا، فلما أصبح قيل يا رسول الله إن أثر الوجع بك لبين، فقال إني على ما ترون بحمد الله قد قرأت السبع الطوال، لم يحوي طرس مثلها كلا ولا رقم القلم. وفي ليلة بدر يقول علي ولقد رأيتنا وما فينا إلا نائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان تحت شجرة يصلي ويبكي ويدعو حتى أصبح، يتلقى الزاد من رب السماء طاهر القصد ملحا في الدعاء. هكذا كان حاله، تعبد واجتهاد وجد وجهاد، لأنه أعلم الخلق بالله وأخشاهم له. ينبيك عن ذلك قوله إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون، أطت السماء وحق لها أن تئط، ما فيها موضع 4 أصابع إلا وملك وضع جبهته لله ساجدا. والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا، وما تلذذتم بالنساء على الفرش ولخرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله، فغطى الصحابة رؤوسهم ولهم خنين. ما الأنجم الزهر كمثل الحصى، ما الصفر مثل التبر كلا ولا. لذا خشيت الصديقة رضي الله عنها أن تحدث نفس صاحبها أنه يقدر على مثل عمله خشوعا وخضوعا، كمية وكيفية وإخلاصا، فبادرت إلى تبديد هذا الوهم قائلة كان عمله ديمة، وأيكم يستطيع ما كان يستطيع، من يساويه ومن يحكيه، لا ما سبيك التبر مثل الجندل، لا تتبع الأوشال من بعد ما رأيت هذا العارض المسبلا، أعني به هدي خير الورى من أنزل عليه فاعبده واصطبر لعبادته. صلى عليه الله ذو الجلال وصحبه وحزبه والآل. كان صلى الله عليه وسلم أصبر الناس، ذاك الذي كان في اللأواء مستويا في زهده الورق المضروب والورق، له بحر صبر ترى كل بحر مقيس إليه شبيها ببر، وذلك بحر عجيب الصفات عذب الموارد قذاف در. صبر صلى الله عليه وسلم على الجوع والفقر والحاجة صبرا بلغ فيه الغاية وتجاوز النهاية، وأنطق بالإفصاح والكناية. كان على يقين بأن الدنيا وما فيها وإن أعظم في الأعين القاصرة هين حقير، فإنها السجن لمن آمنوا والجنة الفيحاء لمن قد كفر. يمر عليه الهلال والهلال والهلال 3 أهلة في شهرين وما أوقد في بيته نار. يظل أياما وليالي متتابعة طاويا وأهله لا يجدون عشاء، بل يظل اليوم يلتوي من شدة الجوع ولا يجد من الدقل ما يملأ به بطنه. وأكل مع صحبه ورق السمر حتى قرحت أشداقهم، وخرج ذات يوم فلقي أبا بكر وعمر فقال ما أخرجكما من بيوتكما الساعة؟ قالوا الجوع يا رسول الله. قال وأنا والذي نفسي بيده لأخرجني الذي أخرجكما
ولقد أتت عليه 30 من بين يوم وليلة ما له ولبلال طعام يأكله ذو كبد إلا شيء يواريه إبط بلال. ربط من شدة الجوع الحجر على بطنه ونام على الحصير حتى أثر في جنبه، وناولته فاطمة كسرة خبز فقال: هذا أول طعام أكله أبوك منذ 3. وخرج من الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير، ليس منها ذرة في قلبه. عرضت عليه مفاتيح الخزائن فأباها، واختار لنفسه ولأهل بيته عيشة الكفاف، لا تحريما للطيبات ولا عجزا عن متع الحياة، ولكنه استعلاء على الشهوات. أتته المغريات فمال عنها وراح يهشها هش الذباب، ولم يسلك إلى الشهوات دربا ولا ولجت خطاه لها بباب. شعاره: لا عيش إلا عيش الآخرة، مالي وللدنيا. ودعاؤه: اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا. عليه كوامل الصلوات تترى، فلا ليلا تطيش ولا نهارا. كان صلى الله عليه وسلم سيد الصابرين، تزيده نوب الأيام مكرمة كأنه الذهب الإبريز في اللهب. ذو مبدأ لا تهز الريح منكبه، وللرياح هبوب ذات ألوان. حاز الصبر صرفا ونعتا، وبلغ غاية لا تحد بإلى وحتى، فهو أصبر من صاف وشتى. فحال واحد في كل حال، وحالات الزمان عليه شتى. عاش مرارة ولوعة اليتم في أعلى مراتبه. مات أبوه الحر في المدينة، والحمل في آمنة الأمينة. ثم توفيت أمه وقد تعلق بها قلبه فعظم يتمه، فأمه ماتت ل6 سنوات من عمره، ويا لموت الأمهات. كفله جده وضمه ورق عليه وقدمه على بنيه، مستشعرا ألم يتمه بفقد أبويه. وبعد 2 عام توفي جده، وفي أشد اليتم زاد مجده. توفي جده وهو يناهز 8 من عمره، وقد عهد به إلى أبي طالب عمه، فعمه الشقيق ضمه إليه، وكان فوق كل أحد إليه. لزمه ولم يفارقه ل43، يحوطه ويذب عنه ويغضب له وينصره، ويتجرع الحصار والآلام نصرة له. ومات عمه وزوجه الكريم، واعتصم النبي بالله العظيم. وبعد حزنه العظيم على وفاة عمه بأيام، فجع بزوجه ورفيق دربه، أول من آمن به وواساه وصدقه وخفف عنه. تقول: كلا بل وألف كلا يا من تعين عاجزا، وكلا والله لا يخزيك رب الناس يا واصل الأرحام والمواسي. إنها حمالة الحب لا حمالة الحطب، خديجة ذات العز والشرف، والدر لا يخرج إلا من صدف. فسمي ذلك العام بعام الحزن. جمعت عليه مصيبتان عظميان، إذ فقد السند الداخلي والخارجي، لكنه لم يفقد صبره، وكما عصفت في جانبيه فلم يبت لها قلقا، والطود لا يتزحزح. مات بنوه كلهم في حياته سوى فاطمة، فاحتسب وصبر على حزن. لم يبتئس لملمة عرضت، لا فرحة تبقى ولا حزن. مات ابنه إبراهيم بين يديه وعمره 2، فكان ينظر إليه وعيناه تذرفان بدموع كالجمان. وفي ثبات ثهلان قال في غاية البيان: إن العين تدمع والقلب يحزن، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا، وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. وكل نظيرة فإلى ذبول، وكل مضيئة فإلى انطفاء. يخرج لبدر وابنته رقية مريضة، وزينب بمكة تعيش غربة قاسية. وبينه وفي بدر قد نصره الله ماتت رقية، ماتت ووالدها بعيد عنها، ماتت قبل أن ترى نصر والدها وتطمئن على سلامته. وسوي التراب على رقية قبل وصوله. وخيم الحزن على بيت النبوة. ليت شعري كيف استقبله أحبابه في طيبة، أيهنئونه بنصر الله أم يعزونه في رقية. ليت شعري كيف حاله حين التقت عيناه بعيني أم كلثوم وفاطمة. يا لله لرسول الله لخليل الله لم تصف له الحياة. الحزن والمعاناة جزء من حياته، ولكنه قد قرر فقال: أشد الناس بلاء الأنبياء، يبتلى المرء على قدر دينه. صبر على فقد رقية، وخفف عن زوجها عثمان مصيبته بقوله: لك أجر من شهد بدرا وسهمه. وبأم كلثوم زوجه لينال لقب ذي النورين رضي الله عنه وأرضاه. أنباء صبر لا يقام بحقها، ولو أنها كتبت بذوب العسجد. وتهاجر زينب مروعة متأثرة، ويردها صلى الله عليه وسلم لزوجها أبي العاص بعد إسلامه، فيلتئم شمل الأسرة، وتعود الحياة في بيت زينب هانئة. ولكن مشيئة الله نافذة. لم يمض سوى زمن يسير حتى اشتد المرض عليها، لتلقى ربها في العام الذي ردت فيه لزوجها.
فخيم الحزن على النبي وامتلأت عيناه بالدموع وحزن التابع للمتبوع، ووقف صابرا يتابع غسلها ويقول: إذا فرغتن فآذنني. فلما فرغنا ألقى إليهن إزاره وأمر بجعله مما يلي جسدها قائلا: أشعرنها إياه وابدأن بميامنها. ثم صلى عليها واحتسبها. ثم وافت المنية أختها أم كلثوم في السنة 9 للهجرة، فتتابع الحزن عليه صلى الله عليه وسلم بوفاتها بعد إخوتها، ووقف الأب الحزين على باب الحجرة التي تغسل فيها يناول الغاسلات الكفن ثوبا ثوبا، ثم صلى عليها وفي ثرى البقيع وسدها وذرف الدمع عليها، وليس الذي يجري من العين ماؤها. ولو كان يبكى كل ميت بقدره إذن علمت جماتها كيف تنزح. أحلف بالله أن لم يصب في الناس مثل المصطفى محمد، ومع ذا لم يطلب غير الحالة التي اختارها الله له على عظم رزاياه، والخير أجمع فيما اختار خالقنا، وفي اختيار سواه اللوم والشوم. أقسم بالله أن لم يصبري في الخلق مثل المصطفى محمد، إنه صبر من أنزل عليه، فاصبر صبرا جميلا. صلى عليه ربنا وسلم، والآل والأصحاب أنجم السماء. كان صلى الله عليه وسلم أرسى من الطود المنيف وأرسخ، ثبات إذا ما الشامخات ترمه ترد به رضوا، ويذبل يذبل في سبيل إبلاغ رسالة ربه، تحمل ما لم يتحمله بشر، وقابل ذلك بصبر أعمق من الصبر. لقي ممن كان يدعوهم إلى الله ما يشيب النواصي ويهد الصياصي، وهو مع ذا صابر صبر المستعلي، ثابت ثبات الواثق المستولي. يقول: لقد أخفت في الله وما يخاف أحد، وأوذيت في الله وما يؤذى أحد. ناصبوه العداء وآذوه أشد الإيذاء، ما تركوا حيلة يظنون أن ستنفعهم في أن يثنوه عن رسالته إلا طرقوها، يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، ونور ربك لا يطفى وإن حرص الخب اللئيم على الإطفاء واجتهدا. تناولوه بكل كبيرة وقصدوه بكل جريرة، تمالى عليه السفهاء والعظماء، بالغوا في تحديهم وتأبيهم عن قبول دعوته. لن نؤمن لك حتى تجعل الصفا ذهبا، حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا، أو تكون لك جنة، أو تسقط السماء، أو تأتي بالله والملائكة، أو يكون لك بيت من زخرف، أو ترقى في السماء. وحاله: سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. ويخيره ربه: إن شئت أن تستأني بهم، وإن شئت أن تعطيهم الذي سألوا، فإن كفروا أهلكوا كما أهلك من كان قبلهم. فسام السماء وجاوز الجوزاء ورقى المراقي واعتلى العلياء، وقال: بل أستأني بهم. ألفاظه مبذولة بذل الحياة، ومصونة صون العذار الخرد. لا تحسبوا كحل العيون بحيلة، إن المها لم تكتحل بالإثم دي. ولم يزل صابرا يرجو هدايتهم، يزداد ودا ويزدادون في اللدد. آذوه أبلغ الأذى فصبر، استهزأوا به وسخروا وهمزوا ولمزوا وسبوا وشتموا، واتهموه بالشعر والسحر والكهانة والجنون وجميع أنواع الزور والبهتان، فمن ثنى ولا فتر. وضعوا سل الجزور على ظهره ساجدا، واستضحكوا وخنقوه بردائه، وطرحوا الشوك على طريقه، ونثروا التراب على رأسه، وأخذوا بتلابيبه حتى سقط على ركبتيه فصبر وما ضجر. أغروه بالمال والسيادة والنساء، فما التفت إلى ذلك ولا نظر. واستعملوا معه سلاح المقاطعة الاقتصادية ل3 سنين في الشعب، حتى جهد ومن معه وخرج منها وانتصر، وخاب صنيعهم واندحر. حاولوا أن يضغطوا عليه بعمه أبي طالب، فما أثر فيه ولا انكسر. لاحقوه في النوادي يثبطون عن دعوته ويخذلون الناس عنه، فخيبهم الله ببيعة الأنصار الغرر. حاولوا قتله بمشورة إبليس بعد يأسهم من نجاح محاولاتهم السابقة، فأقمأهم الله ونجا وفاز بالظفر. وكم رماه العدا يوما بداهية قد أبرمتها من الأملاء آراء، ليطفئوا نوره والله مظهره برغمهم، فإذا الإطفاء إذكاء. لم تكن هذه الحوادث التي مرت في مكة حديث يوم وليلة، لكنها ظلت 13 عاما. لم تفتر قريش لحظة ولم تتراجع غمضة، يزدادون كفرا وعنادا، ويزداد محمد بالحق صبرا وثباتا. يقاوم الريح والأنواء مهتديا بالحق، لم ينحرف عنه ولم يحد. صبور على اللأواء ما لا نعوده، ولا مسه في المعضلات عناء. واشتد ما يلقاه من قريش في نفسه وأهله والعيش. ولما يئس من استجابة قومه طمع في أن ينصره قوم غير قومه، فعرض الأمر على القبائل على كبارهم وفي المحافل، والتمس النصرة من ثقيف، لكنه قوبل بالتعنيف. عمد إلى الطائف رجاء نصرته وإيوائه ومنعه لتبليغ رسالة ربه، فهم أخواله من الرضاعة وليس بينهم وبينه عداوة.
فكلمهم في الأمر دون تبرم، فلم ير من يؤوي ولا ناصرا له، ولم يك فيهم مقبل يتبسم. ردوا عليه أقبح رد وأشد، أغروا به الأوباش والصبيان، وقاموا له صفين يرمون نحوه حجارا، إلى أن خضبوا الرجل بالدم أدموا عقبيه. وما أتى عليه يوم كان أشد من يوم العقبة، بلاء متلاطم وعناء متراكم، إغراء للسفهاء، إشاعة أمره للأعداء، وذي محنة أربت على كل محنة، وقارعة غابت لديها القوارع. ومع هذا كله لم يتبرم من أذيتهم، ولم يدع دعوتهم، ظل صابرا يدعو إلى الله لا يصده صاد، ولا يحول بينه وبين دعوته ناد. حاله تلكم غايتي وهذه طريقي، هدفي واضح وإن كان دربي مفعما بالصعاب والتعويق، ويقيني هو اليقين وإن ضاقت حياتي وغص حلقي بريقي. يراود على استئصالهم وتعجيل نكالهم وإهلاكهم فيأبى، راجيا أن يخرج الله من أصلابهم من يعبده لا يشرك به شيئا. وقد حقق الله له ما رجاه، فلم يطل الزمن حتى أضحت مكة دار إسلام، وآمن قومه أجمعون إلا من حقت عليه كلمة العذاب. وغدا من كان عدوا له بالأمس اليوم وليا وجنديا وفيا، فخرج من صلب الوليد عدو الله خالد سيف الله، ومن أبي جهل فرعون الأمة عكرمة فرد بأمة. حيثما شئت من هداهم منار، أينما سرت من نداهم شهود. كلما شاب في المعارك كهل، شب في الساحل الجهاد وليد. إنه درس للدعاة والمصلحين ألا ييأسوا من النصر والتمكين، فهو آت لا محالة ولو بعد حين. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا، وعد من رب العالمين. قد يستعصي الإصلاح على جيل بأسره، ويخرج الله من أصلاب ذلك الجيل من يعبده. فما من بذرة طيبة إلا ولها أرض خصبة، فابذل جهدك ومهد الطريق لغيرك وأعده لمن بعدك. وعليك بذر الحب إن عليك إلا البلاغ، ولكل قوم هاد وقدوتك خير العباد. صلى عليه بارئ العباد، ما أمطرت سحب وسال وادي. كان صلى الله عليه وسلم أصبر الناس، في كل رابية شذا من صبره رغف النسيم به ونم ونمنم، والريح تزداد اعتلالا كلما هبت ولا تزداد إلا طيبا. صبر على فراق الوطن والأهل والمصالح وصلات الصداقة والمودة وأسباب الرزق، وتخلى عن ذلك كله في سبيل عقيدته ودعوته. لما أجمع المشركون أمرهم على قتله وتوزيع دمه، لم يجد في أحب البلاد إليه ملجأ من الله إلا إليه. نظر فلم ير إلا عدوا متربصا وسهما مصوبا ومكرا كبارا. تنكر له من كان يلقبه بالصادق الأمين، وضاقت عليه البلد الأمين، فيمم وجهه لرب العالمين. إن هاجر الإنسان عن أوطانه فالله أولى من إليه يهاجر. إذ أذن الله له بالهجرة وشرح الله تعالى صدره، وقررت قريش أن تمنعه من الخروج أو ترى مصرعه، ولم يخافوا من عقاب ربهم، بل مكروا ومكر الله بهم. ومر بينهم وهم ينتظرون خروجه لكنهم لا يبصرون. مضى صلوات الله وسلامه عليه، ثم وقف ينظر إلى مكة، ولعله يتذكر ماضيات أيامه ومراتع صباه وملاعب طفولته وأفانين شبابه، تلوح أمام ناظريه أبنية في فرجة الوادي، والكعبة الشماء من حولها النادي. وقف يودع حبيبته مكة بأوديتها وسهولها وجبالها. حالت الجاهلية بينه وبينها، فحملها في قلبه صابرا وارتحل وهو يقسم بالله أنه ما زال يحبها. والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلي، ولولا أني أخرجت منك ما خرجت. ولو أجابته لأبكت من حولها لو سمعها. ترك الروض لأن الروض لم يحتضن بالحب ألحان الهزار، لم يستبدل حبا بحب، بل أضاف حبا إلى حب. والحال سيرا نفسك حرا كالصبا، ثم عانق كل أزهار الربا. واستعبرت أعين كادت لفرقته تبيض حزنا، وأولاها البكاء كمدى. صلى عليه الله ذو الجلال وصحبه وحزبه والآل. كان صلى الله عليه وسلم أصبر الناس، طلق المحيا والخطوب عوابس، صافي الموارد والزمان مكدر. لما هاجر إلى المدينة تكالب عليه الأعداء من يهود ومنافقين ومشركين ألدا، جاوزوا في عدائه حدا، وناصروا سواعا وودا، وكادوا له ولدعوته كيدا إدا، تكاد تخر له الجبال هدا. وكان بإيمانه جبلا لا نظير له ولا ندا. إن أفطرت أفكارهم بالغثاء فهو امرؤ باق على صومه، لأنه البحر ما أثرت كل الرياح الهوج في حجمه. نال البغال المنافقون من عرضه وعابوا، ولما لم يلاقوا فيه عيبا كسوه من عيوبهم وعابوا. بغال لهم في كل يوم رزية، وليس لهم من خشية الله وازع. لهم كلم رنانة لو وصفتها لنزهت عنها ما تقول الضفادع. وهذه فرية بلهاء سيدها أبو مرة، ولا والله لا أشق على المرء من أن يطعن في عرضه. والعرب أغير الأمم على الأعراض،
وكلمة العرض في لسان العرب لا يقابلها كلمة في ألسنة الأمم الأخرى تترجم عنها. ورسول الله صلى الله عليه وسلم أغير الخلق، لا أنا أغير من سعد والله أغير مني. لقد جل عن أن يزدرى بنقيصة وهيهات أن تغشى النبي النقائص. في حادثة الإفك مر صلى الله عليه وسلم بمحنة عظيمة ونازلة شاقة مضنية تحمل فيها شهرا كاملا من الألم ما تنهد له الجبال. وأضيف لهذه النازلة أن انقطع الوحي عنه تلك المدة ليجري عليه البلاء والامتحان ويعظم الزلزال. ظل القلب النقي الكبير مقرونا بآلام أخف منها طعن الرماح ووقع السيوف على الهام. حملت من ألم ما لو تحمل من أمثاله جبل لندك تفتيتا. وصاحبه الصديق وآل بيته يا لهم عقد هول الفاجعة ألسنتهم. يا إلهي من هموم تتوالى وهجير لم نجد فيه الظلالا. فاض الألم على لسان الصديق الوقور الصابر الذي استفزته ضراوة الإشاعة، فقال كلمة تحمل من المرارة ما تعجز عنه العبارة: والله ما رمينا بها في الجاهلية أفنرضى بها في الإسلام. تئن الضلوع وما يستجيب لهذا الأنين سوى الأضلع. في الصدر ضيق وما بين اللهات شجن، وفي اللسان وفي تبيانه لفف. ورسول الله صلى الله عليه وسلم في لهفة الإنسان وقلقه يتألم لألم أصحابه زيادة على ما به. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صعد المنبر يطلب كف أذى جرثومة النفاق قائلا: من يعذرني من رجل بلغني أذاه في أهلي والله ما علمت على أهلي إلا خيرا. ولقد ذكروا رجلا ما علمت عليه إلا خيرا. فقام سعد بن معاذ رضي الله عنه وقال: أنا أعذرك، إن كان من الأوس ضربنا عنقه، وإن كان من إخواننا الخزرج أمرتنا ففعلنا. فأخذت الحمية سعد بن عبادة فقال: كذبت، لا تقتله ولا تقدر على ذلك. فقام أسيد بن حضير فرد على ابن عبادة قائلا: كذبت، لعمر الله لنقتلنه، إنك منافق تجادل عن المنافقين. تأزم الموقف ورقص الشيطان طربا، وتمايل ابن أبي فرحا. ساءت الأحوال واختلت، ونقصت الأفعال واعتلت، وزاد الغم وفك المدغم، ووقعوا في تعسير، وكادت تشب فتنة تجعل الجمع جمع تكسير. غليان في النفوس، هيجان واضطراب. ابن عبادة اجتهلته الحمية فقال كلمة خطيرة دفاعا عن رأس النفاق في ساعة غضب نسي فيها نفسه. وأسيد يطلق أخرى غضبا لله ولرسوله ينسى فيها نفسه فيقتحم نية سعد وقلبه وضميره. ويبقى رسول الله صلى الله عليه وسلم الشامخ العالي في السبسب الأرحب على المنبر يقتل الفتنة ويعيدهم إلى الصواب والحكمة. سعد ملء السمع والبصر وأسيد ملء السمع والبصر. الأمر لا يتحمل فجوة أو جفوة. فيا سحر فرعون ماذا تقول إذا جاء موسى وألقى العصا؟ لم يزل يخفضهم حتى سكتوا، ونطقت الحكمة ونزل والألم يعتصر قلبه. وحال كل أحد من صحبه يا هول ذلك من مرء شهدت وقد وددت لو كنت أعمى لا أشاهد. عائشة يا لعائشة كاد الحزن يهلكها، لا يرقأ لها دمع ولا تكتحل بنوم. غصص تكاد تفيض منها نفسها ويكاد يخرج قلبها من صدرها. أقبل صلى الله عليه وسلم بعد المشورة إلى الحصان الرزان يطلب شافي البيان، فجف ماء العين في موقها واحتبست أواه في قلبها، وانفجر من صدرها كالبركان قول نبي الله يعقوب وقد نسيت اسمه لعظم الأحزان قائلا: والله لا أجد لي ولكم مثلا إلا قول أبي يوسف فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. ثم تحولت واضطجعت على الفراش والله يعلم أنها بريئة. وفي النفس ما أعيا العبارة كشفه وقصر في تبيانه النرم والنثر. جاوز الماء القلتين وتلاطمت أمواج الحزن في الحرتين، وتيمم الموج الصعيد الطيب وغشي النبي صلى الله عليه وسلم ما غشيه، وتحدر العرق من جبينه الطيب. ونزلت آيات براءة الصديقة وبيت النبوة الطيب كعرف الباني مع نفح الورود وطيب المسك مع أنفاس عود. انشرحت الصدور وامتلأت بالحبور، وتبدلت الشرور بالسرور، وفضح الأفاك المأفون وتوعد بأعظم الشرور، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الناس يقرر حكما من آيات سورة النور لا يزول مفاده أن عائشة رمز الطهر والعفة، ومن قذفها بعد فقد كذب الله وكفر وقد تعدى واستطال واجترى وخاض في بحر الهلاك وافترى.
خرج صلى الله عليه وسلم من أعظم معركة نفسية خاضها منتصرا كاظما آلامه محتفظا بوقائه، لم يؤثر عنه كلمة تدل على نفاذ صبره أو ضعف احتماله، فما ارتاب بدر من تكلب نابح، ولا ارتاع ليث من طنين ذباب، وكل أذيات عرته روافع لرتبته عند الإله المعظم، فلو كان يعرض التبر هون بعرضه على النار لم يعرض عليها وتجحم، فأعظم بصبر المصطفى عند ضره، إنه صبر أولي العزم من الرسل من أنزل عليه، واصبر على ما أصابك، فاصبر على ما يقولون، فاصبر إن وعد الله حق. صلى عليه الله ذو الجلال وصحبه وحزبه والآل. كان صلى الله عليه وسلم أعظم الخلق صبرا، فإذا المعالي أصبحت مملوكة أعناقها بالصبر فهو المالك، يتلقى الخطوب والشدائد بقلب لا يخضع للنوائب، وعزم تزول الراسيات ولا يزول، يفيض في كل قلب من عزائمه روح تعيد شباب النفس في الأهب. وأقرب مثال على ذلك وقعة أحد، ابتلى الله فيها المسلمين وفضح المنافقين، ولقي فيها صلى الله عليه وسلم بأسا شديدا وهو كالجبل الأشم في وجوه المشركين، فثبير ذو الشرفات لا متزلزل لعواصف مرت ولا متهدد، شد وجهه وجرحت شفته، ووقع في حفرة وأصيبت ركبته، وكسرت رباعيته، وهشمت البيضة على رأسه، ودخلت حلقتان من حلق المغفر في وجنته، وسال الدم على وجهه، فجعل يسلته بيده، ويصلي يومئذ جالسا لما به، ويحكي نبيا من الأنبياء أدماه قومه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. يعرض التبر على النار فمن حرها يكتسب التبر الصفاء، ويصبر على قتل أصحابه ومقربيه، وعلى رأسهم أخوه وعمه حمزة سيد الشهداء، أسد الله وأسد رسوله وسيف يمينه، من يعدل الألوف عند التحام الصفوف، ويتقدم بالذات والأفعال تقدم الأسماء على الحروف. لم يزل سداد ثغر فاتحا بالعوالي كل ثغر مقفل. وقف على القتلى بعد المعركة فذرفت عيناه، وسالت دموعه على لحيته، وعظم حزنه حين وجد عمه حمزة ببطن وادي قناء، وقد مثل المشركون به، جدعوا أنفه وبقروا بطنه ولاكوا كبده، أصيب المسلمون به جميعا هناك وقد أصيب به الرسول، فلم يكن منظر أوجع لقلبه منه، بكى وأبكى من حوله وقال: لولا أن تجد صفية في نفسها لتركته حتى يحشره الله من بطون السباع وحواصل الطير، لن أصاب بمثله أبدا، ما وقفت موقفا أغيض إلي من هذا. وأصابه من قتل حمزة عمه ما لو أصاب الشم كن صحاري. ثم دفن في نمرة كانت عليه لم تغطه كله، وذرفت أعين أصحابه عليه، فلو أنه فجعت حراء بمثله لرأيت راسي صخرها يتبدد. ومر النبي صلى الله عليه وسلم بعدها بدار بني عبد الأشهل، فسمع بكاء النساء على قتلاهن، فذرفت عيناه أخرى وقال: لكن حمزة لا بواكي له، عبرة حرة وقلب واجف ولهيب ومرارات جسام، ملآن من حزن فليس لترحة أو فرحة بفؤاده من موضع. وتتوالى عليه الابتلاءات والمواجع والمصائب والفواجع، فلا تزيده إلا صبرا وثباتا، مستعصما بالله جل جلاله في كل عاصفة وقصف رعود. بعث 70 من أصحابه قبل نجد للدعوة في جوار فارس شهير، فلما نزلوا بئر معونة قتل زعيم تلك القبائل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم استعان بمن حوله من الأعراب، فهجموا عليهم وأحاطوا بهم، فواجههم الصحابة وحالهم: أرواحنا مبذولة ودماؤنا منذورة للواحد الخلاق، للذود عن دين النبي المصطفى، عن عروة وثقى وعن ميثاق، حتى وإن لم يبق منا باقي. فقتلوا جميعا إلا واحدة، وبقيت أجسادهم الطاهرة في العراء حتى هوت عليها طير السماء. وبلغ النبي صلى الله عليه وسلم نبأ الغدر والخيانة، فحزن عليهم حزنا لم يكد يفارقه، وفي صبر وثبات قام يخفف الفاجعة على أصحابه بذكر رسالة أولئك الشهداء وهم أحياء عند ربهم يرزقون، يقولون: بلغوا عنا قومنا أنا قد لقينا ربنا فرضي عنا وأرضانا. أرج السعادة من ثراها ينفح، تسري الكواكب طالبات شأوها، وتبيت في بحر المجرة تسبح. يقول أنس: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد على أحد ما وجد على أصحاب بئر معونة. مصاب لو تحمله ثبير دعا ويلا وأتبعها ثبورا، ولم نعهده في سراء حال ولا ضرائها إلا شكورا.
ظل يقنت داعيا على الغادرين شهرا كاملا، ولم يفت ذلك في عضده، بل استمر في دعوته صابرا محتسبا في طريق لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. صلى عليه الله ذو الجلال وصحبه وحزبه والآل. كان صلى الله عليه وسلم أصبر الخلق، رفعت له بالصبر أشرف راية فوق الأنامل مثله لم ترفع. صبر على أذى المنافقين، والصبر عليهم مر، ولكن لا حيلة معهم غير الصبر، لأنهم يزعمون الإسلام ويظهرون الولاء، وهم عيون الأعداء يتربصون بالمسلمين ويتتبعون عورات المؤمنين ويخططون في السر ويمكرون. لا خير ما في الكلب فيهم ولا ما في ابن حواء من نقاء الصميم. كم شم المسلمون رائحة النفاق في لحن قول أحدهم، فاستأذنوا النبي صلى الله عليه وسلم في قتله، فقال في صبر لا متنفس فيه: لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه. تزهو بحسنها وبالجمال، تضيء مثل أنجم الليالي. وها هو صلى الله عليه وسلم قد ركب حمارا وأردف وراءه أسامة قاصدا عيادة سعد بن عبادة، فمر بمجلس فيه أخلاط من مسلمين ومشركين ويهود، وفيهم ابن رواحة رضي الله عنه شامة زاهية، وفيهم الجلف بن أبي ثاغية دنس الحاشية في جنس الماشية تغشاه من المخازي غاشية إثر غاشية، تراه يعطي الفعل حرف جر ولا يرى للمصدر انتصابه. فلما غشيت المجلس عجاجة الدابة خمر ابن أبي أنفه بسوء مقاله: شهد الزمان له صور الرجال وما رأينا له قدرا ولا وجها يصان. يقول: لا تغبروا علينا. ولما دعاه الرسول صلى الله عليه وسلم ومن معه وقرأ عليهم القرآن قال: لا أحسن من هذا، إن كان ما تقول حقا فلا تؤذنا في مجالسنا، وارجع إلى رحلك فمن جاءك منا فاقصص عليه. أتعجبون؟ لا عجب، إن الحمير لم يمز بين التلاوة والنعيق. فقال ابن رواحة: بل ارشنا في مجالسنا فإنا نحب ذلك، فما سعدت بغير هداك نفس ولو ملكت كنوز العالمين. بلبل غنى وثور خار، هل ترفض النغمة حبا في الخوار؟ فاستبوا وهموا أن يتواثبوا، فخفضهم صلى الله عليه وسلم حتى سكتوا، ثم قام عنهم ثابت الجأش على ما اشتد من كبر البلايا. إن فقد الصبر للإنسان من أعلى الرزايا. ولم يزل رأس النفاق يتجرأ وينتقص ويصد عن دعوته للخزي أرأى من غراب، وعن سنى الهدى أعمى من ركام السديم. قيل للنبي صلى الله عليه وسلم: لو أتيت ابن أبي، فانطلق إليه وقد ركب حمارا، فانطلق المسلمون معه في أرض سبخة، فلما أتاه النبي صلى الله عليه وسلم قال: إليك عني فقد آذاني نتن حمارك. سمج الجبلة بالنذالة مفرط، ويدور مثل أبي الرياح ويلبط. فقام رجل من الأنصار وقال: والله لحمار رسول الله صلى الله عليه وسلم أطيب ريحا منك. فغضب له زمرة من أصحابه، وغضب للأنصاري أصحابه، فكان بينهم ضرب بالجريد والنعال والأيدي، ورسول الله صابر صبرا لا يقدر على مثله أحد بيده القدرة على عقاب مثل هذا البغل غيره. أبت معارف صبره صلى الله عليه وسلم أن تتنكر، وصباح ثباته أن يجحد أو ينكر. يستوقف صبره الطير ورزق بنيه في منقاره، ولا يذهب وقاره. فحقق الله مراده ونشر دينه وقلل أعداءه وحساده، فلم نعرف له في الصبر قبلا ولم نعرف له في الفضل بعدا. حوى همم الرجال فكان جمعا، وأفرد بالثبات فكان فردا. عليه كوامل الصلوات تترى، فلا ليلا تطيش ولا نهارا. كان صلى الله عليه وسلم أصبر الخلق، دهته نوازل لو زرن رضوى لما أبقين رضوى أو شماما. صبر عليه الصلاة والسلام على المشركين في العهد المدني صبرا مختلفا عن صبره في العهد المكي، لأن صبره في العهد المدني صبر في ميادين القتال والمنازلة، صبر على كلوم الرماح والسيوف والمجالدة، صبر ينفد معه صبر أولي العزم والقوة والمجاهدة. والصبر أمضى سلاح له وأوقى مجن، ساوره الباطل بسلطانه وأيده، وكاثره بجمعه وحشده، ودمدم بهزيمه ورعده، فوقف عند شرع الله وحده، يعد لعدوه العدة ويفل حده. في ثبات أحد وحراء وحركة البناء لم ينفذ صبره ولم ينثني عزمه، وهو يخوض معركة إثر معركة ويرسل سرية إثر سرية، حتى آتاه الله الفتح المبين والعز والتمكين. وكل شرك تولى وامحى، وغدت رايات ذا الدين تعلو أينما ذهبوا، وجاءه النصر نصر الله، واكتملت به الرسالات وانقادت له الحقب. صلى عليه بارئ العباد ما أمطرت سحب وسال وادي. كان صلى الله عليه وسلم أصبر الناس، تقع الشوامخ وهو راس الراسخ،
للصبر باب في الأنام ولم تزل يمناه مفتاحا لذاك الباب. صبر على اليهود أولي المكر والحقد صبرا عظيما لا نظير له، غيروا صفاته وجحدوا نبوته وحاولوا التخلص منه وألبوا عليه الأحزاب وأغروا المشركين به وقالوا نحن معكم حتى نستأصله. همج من الأوباش والجرذان يقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا، أولئك الذين لعنهم الله. لولا خداع ثيابهم كسدوا بأسواق الحمير، صدوا عن دينه وشجعوا على عداوته وظاهروا عليه أعداءه وبثوا الفتنة بين أتباعه وحاولوا قتله غير مرة، غير مبالين بعهد أعطوه ولا مقيمين وزنا لميثاق أبرموه، وهو صابر على خيانتهم وعلى ما يتوقعه كل لحظة من غدرهم ومكرهم. فمثلهم لم تعرف العصور في الغدر والخسة والفجور، والعيش لا يطيب مع خبث الكلاب السود والذئاب السحم لا يطيب لو أن عيشا في الحياة طاب. ومن حارب الجبار أودت به الحرب، ومن رام يطفي نوره مسه العطب. أجلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أجلى منهم وأبقى من أبقى منهم، إلى أن حكم سعد بن معاذ فيهم بحكم الله من فوق 7 أرقعة بقتل المقاتلة وسبي الذرية وقسمة المال جزاء نقض العهد المبرم بينهم وبينه، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فطأطأوا رؤوسهم كالحمر المستنفرة، بل كالدمى المسخرة مندحرة معفرة، قائلة لو نطقت إن للغدر والدسائس حدا وعلى الباغي تدور الدوائر. وأسقطت قواعد عدوان اليهود في خيبر على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسقط معها قادتها قتلى أشائب حمقى لا رجال أكايس، فذلت بحمد الله منها المعاطس. وتم تصفية آخر معقل لليهود في الجزيرة، ولم يقم بعدها لليهود سلطان فيها ولن يقوم بإذن الله رب العالمين. ما جاءها غاز يريد هوانها إلا يرد على الهوان ويهزم، وإن عدا في سوحها أجرب قلنا له في البحر طب الجرب. كان صلى الله عليه وسلم أصبر الناس، تلفت إلى الآفاق شرقا ومغربا فلن ترى في أنحائها من يماثله، حثى من بذور الصبر في كل مهجة فتلك التي تهفو إليه سنابله. لم يسمع بأحد كان أصبر وأرفق وأرحم بأهل بيته من مع سمو منزلته عند الله وعند خلقه. جمعت له من عقد كل فضيلة درر تروق لغيره لم تجمعي. في الصحيح أن عمر رضي الله عنه قال: كنا معشر قريش نغلب النساء، فلما قدمنا على الأنصار إذا قوم تغلبهم نساؤهم، فطفق نساؤنا يأخذن من أدب نساء الأنصار. قال: فصخبت على امرأتي يوما فراجعتني، فأنكرت أن تراجعني، فقالت: ولم تنكر ذلك؟ فوالله إن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم ليراجعنه، وإن إحداهن لتهجره اليوم إلى الليل. قال: فأفزعني ذلك وقلت: قد خاب من فعل ذلك منهن. قال: ثم جمعت ثيابي علي ونزلت إلى حفصة فقلت لها: أي حفصة، أتغاضب إحداكن النبي صلى الله عليه وسلم اليوم حتى الليل؟ قالت: نعم. قال: خبت وخسرت، أفتأمنين أن يغضب الله لغضب رسوله فتهلكي؟ أرأيت كيف انزعج عمر من مراجعة يسيرة راجعته بها زوجته، والنبي صلى الله عليه وسلم يقبل مراجعة نسائه ويتحمل غضبهن حتى يهجرنه اليوم كله، وما ذلك والله إلا لعظيم صبره وخلقه الذي لا يحتاج إلى دليل ولا يتطرق إليه بتعليل، ولا يخاف على محكمه وارد نسخ ولا عارض تأويل، فقد صح من كل سبيل. ها هو ذا يلاطفهن في القول وكأن لم يصدر منهن شيء ذو بال، يقول لعائشة: إني لأعلم إذا كنت راضية عني وإذا كنت غضبة. قالت: كيف؟ قال: إذا كنت عني راضية تقولين لا ورب محمد، وإذا كنت غضبة قلت لا ورب إبراهيم. قالت: أجل والله يا رسول الله ما أهجر إلا اسمك. القلب منزلك القديم، فإن تجد فيه سواك من الأنام فنحيه. كان صلى الله عليه وسلم عند بعض نسائه، فأرسلت إحدى أمهات المؤمنين بصحفة فيها طعام، فضربت التي كان النبي في بيتها يد الخادم فسقطت الصحفة فانفلقت، فجمع النبي صلى الله عليه وسلم فلق الصحفة وجعل يجمع فيها الطعام ويقول: كلوا غارت أمكم. ثم حبس الخادم حتى أتي بصحفة من عند التي هو في بيتها، فدفع الصحيحة إلى الخادم وأمسك المكسورة في بيت التي كسرتها، صحفة بصحفة وكأن لم يكن شيء. أحلى وأعذب من رحيق السلسل تهدي إلى الملهوف عرف المندل. جاء أبو بكر فوجد الناس جلوسا بباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لم يؤذن لأحد، فاستأذن فأذن له، واستأذن عمر فأذن له، فوجدوا النبي صلى الله عليه وسلم جالسا واجما حوله نساؤه. فقال عمر: لأقولن شيئا أضحك به النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال: يا رسول الله، لو رأيت بنت خارجة
وقد سألتني النفقة فقمت إليها فوجأت عنقها. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: هن حولي كما ترى يسألنني النفقة. فقام أبو بكر إلى عائشة يجأ عنقها، وعمر إلى حفصة يجأ عنقها، كلاهما يقول: تسألن رسول الله ما ليس عنده. فقلنا: والله لا نسأل رسول الله شيئا ليس عنده أبدا. معبقة بأريج الورود، مسربلة بالحياة والندى. هذا خير البرية، يصبر على أهل بيته. تظل إحداهن هاجرة له اليوم كله، تهجر اسمه، وتستطيل إحداهن بيدها بين يديه وتكسر الصحف، وهو قادر على أن يفارقهن فيبدله الله خيرا منهن كما وعده ربه. وإن كل لبيب سيظهر له بجلال لو أنه مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا سيفعل في مثل هذه المواقف. لكنه صلى الله عليه وسلم خير الناس للناس وخيرهم لأهله. شعاره: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. فله المحامد في الملأ، كالآي تتلى لا تمل، ويمل وجه البدر في تم وهذه لا تمل. حثوا المطي فقد قضت أوطارها، واحدوا إلى هذه الخلال قطارها. لقد كان لكم في رسول الله أسوة، صلى عليه الله ذو الجلال وصحبه وحزبه والآل. كان صلى الله عليه وسلم أصبر الناس، فلغير الله لم يحن الجبين، ولغير الله ما مد اليمين. صبر في دعوته متمثلا أمر ربه عز وجل: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. صبر صبر إبراهيم على نمرود في جبروته، صبر موسى على فرعون في كبريائه وعتوه، صبر عيسى على بني إسرائيل وقد أجمعوا قتله، صبر نوح على قومه قريبا من 1000 سنة، صبر يعقوب على فقد يوسف وأخيه حتى ذهب بصره، صبر يوسف على كيد إخوته وسجن العزيز ومكر زوجته، صبر أيوب على الضر الذي مسه. فاجتمع له من دواعي الصبر ما حصل لمجموعهم من صبر على الدعوة كنوح، والإيذاء كإبراهيم وموسى وعيسى، وعلى فراق أتباعه الذين هم بمنزلة أبنائه حين هاجروا للحبشة كصبر يعقوب، وعلى كيد أقربيه كصبر يوسف، وعلى سحر وسم وضر مسه كصبر أيوب، حتى غدت راية الإسلام خافقة من المدينة حتى الصغد والجند. قوة الإيمان تحيي فاعلما، ورد لا خوف عليهم فاقرأ، قلبه من لا تخف قلب سليم، حين يمضي نحو فرعون كليم. يا صبر هذا المبتدأ، فأين يا صبر الخبر؟ هل علمت أحدا تحلى بك كما تحلى؟ كأني بك لو نطقت لقلت كلا وألف كلا. فما في العالمين له جميعا نظير كان أو سيكون كلا. الناس في الصبر هضب وهو أعالي الجبال، ذو رتبة بعدت عن تنازع واشتغال. بذل وسعه وطاقته وحطمه الناس حتى صلى جالسا في آخر حياته. صدر من بعض المسلمين سوء معاملة له بغير قصد فصبر، مني بجفاء الأعراب جبلة وغفلة وجهلا فصبر. جبذه أحدهم بردائه حتى أثر في عنقه فأعطاه سؤله وصبر، وما كهر ولا نهر. ورفع الآخر صوته عنده حتى نزلت: لا ترفعوا أصواتكم فصبر. وسمع من بعضهم ما يكره ولتأليفهم صبر. وجحد الأعرابي الآخر شراءه منه فرسه حتى شهد له خزيمة فصبر ومكفهر. وصدر غير ذلك مما يحسن الصفح عنه كتظاهر زوجيه عليه فصبر. ما سمعت منه كلمة نابية ولم تحفظ عليه بادرة أو لفظة جارحة، فكأنه فلك تلوح نجومه من دونه يدنو السها والفرقد. عليه أتم أصناف التحايا وأكمل ما عليه به يصلى. وبعد إخوتي، هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، شمائله اغتدت جنات عدن وللإنسان فيها ما تمنى، منقولة محفوظة كاملة غير منقوصة، وهي حجة على الخلق بالبيان العملي الحي مع البيان النظري. فهو الصابر المحتسب في كل حال، قام مقام اليتيم والسجين والمخرج من وطنه، ومات ولده أو زوجه أو عمه أو أبناء عمه أو قتل خلص أصحابه بين يديه. قام مقام من أوذي واستهزئ وسخر به، ومن اتهم في صدقه وعقله وعرض أحب أزواجه إليه. قام مقام من وعك وعكا شديدا وجرح وافتقر فما جزع ومكفهر. كلف بالسمو أن تجلى، شامخا في الجبال أو في الرجال. فكان لنا منارا في خضم، وكان حيا أغاث الظامئين. فيا خدين الهم، قد خاب من حاد يوما عن محجته، أما الذي هو عنها لم يحد فنجا. يا سجين الغم، أبصر واسمعي من رسول الله لا تحزن وعي. ذلك النصح سرى في قلبه، فغدا الصديق صديقا به. آن أن تقطف الزهر وتدني ثمر الصبر من رياض الرؤوف.
ذا صبره صلى الله عليه وسلم، بين مهيع، يثنى ويجمع ويحمل منه ما قيس على ما يسمع، يعلو على القمم الرفيعة والذرى ويحوم فوق مفارق الجوزاء. لم أبلغ فيه المراد ولا وفى اللسان بما في الفؤاد، الجوارح تعتذر والغد ينتظر، وما عسى يبلغ بياني فيه وقد راهن الجوزاء فبذها، وتخطى مراقي الفراقد فاطرحها إلى ما فوقها ونبذها. فلو أخرجت طير البلاغة من أوكاره وقلت فيه بعيون الكلام وأبكاره، ما قضيت حقه بعد ولا قلت إلا بالذي علمت سعد. ليت شعري والله مثن عليه، ما عسى جهد قائل أن يقول. هو اللؤلؤ المكنون في صدف الصدف، عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وأصحاب به استكملوا الشرف. بهذا الخلق سجل أتباع محمد صلى الله عليه وسلم صفحات مضيئات تشيع نشاطا في قوى الشيخ والفتى، ويغذى عليها الطفل منا ويرضع. فوق السماء خيامها مضروبة فلخيلها مسرا هناك ومسرح، حيث النجوم تعد من حصبائها والبرق منها بالسنابك يقدح. وإني لأستنشي شذاها وعطها وأشدو لها من نشوة وأوقع. هذا أحد الراشدين، بل ثالثهم عثمان ذو النورين، ذو الحلم والحياة غير مين، بحر العلوم جامع القرآن، منه استحت ملائك الرحمن. هاجر الهجرتين بأهله فصبر، ومرض زوجه رقية حتى ماتت، ومات عبد الله ابنه منها فصبر. ثم ماتت أم كلثوم وانقطع بموتها صهره لرسول الله صلى الله عليه وسلم فصبر. وذي هي الدنيا وذا حالها، ما تبتغي ينأى ويدن الذي عز، وإن العيش كر وفر. ما غيرت تبرا حرارة حرقه، كلا ولا أخفى الظلام الفرقدا. حاصره الهمج الرعاع السفلة الأراذل الغوغاء، وتظاهروا وتآمروا وتنابحوا وتضابحوا، وعوت عليه كلابهم، تنبح أحيانا وأحيانا تهر، وتتمطى ساعة وتقدحر. منعوه الشراب من بئر رومة، وهو الذي اشتراها للمسلمين بخير منها في الجنة، وله دلوه فيها مع دلائهم. منعوه من الصلاة في مسجد نبيه، وهو الذي اشترى بقعة من أهلها بخير منها في الجنة وزادها فيه. وهو صابر مصابر يأبى أن يدفع عنه أصحابه، ويقول لا أكون أول من خلف محمدا صلى الله عليه وسلم في أمته بالسيف. يفتدي الأمة بنفسه، وهو يستحضر بشارة النبي صلى الله عليه وسلم له بالجنة على بلوى تصيبه. قد صبر النفس على ما بها وانتظر الموعود من ربه. ويرى في المنام رسول الله وأبا بكر وعمر يقولون اصبر فإنك تفطر عندنا القابلة. فأصبح صائما ونشر المصحف بين يديه، ودخل عليه السبئيون المجرمون وقد أجمعوا أمرهم ومكروا مكرهم، وعند الله مكرهم. فقال رضي الله عنه بيني وبينكم كتاب الله، فأبوا وأعرضوا. صمت الآذان عن ذاك البيان، ضاع في ضوضائهم ذاك الآذان. وأهووا بالسيف على ذي 80، فاتقاه باليمين فقطعت، ووالله إنها لأول كف خطة المفصل المبين. ثم تناولوه بالسيف والمصحف بين يديه ليجري الدم على قول الله، فسيكفيكهم الله ويلقى الله. فغودر مقتولا بغير جريرة، ألا حبذا ذاك القتيل الملعب، قتيل شهيد مؤمن شقيت به نفوس أعاديه، صبور مطيب. ولقي الله وإنه ليحيي الليل بركعة يجمع فيها القرآن كله. وكان البحر فوق الأرض يمشي، فعاد البحر من تحت التراب. بهذا الخلق تلقت امرأة مسلمة خبر فقد ابنها وأبيها وزوجها وأخيها مع رسول الله يوم أحد، فلما نعوا لها لم تكترث، بل ظلت تسأل ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا يا أم فلان هو بحمد الله كما تحبين. قالت أرونيه، فأشير إليه، فلما رأته قالت كل مصيبة بعدك جلل. كادت تسيل بلاغة وفصاحة في كل واد، حالها قد أسكن الله في قلبي محبتكم، تجلى همومي برؤياكم وتنجاب. على هذا الخلق كان العلماء رحمهم الله يمتطون المصاعب والشدائد في سبيل نشر وتحصيل علمهم وحدائهم. للعلم فضل لا يحد ويحسب، يمضى المطي له ويطوى السبسب. فهم منجم صبر وعلا، بورك الهدي ويا للمنجم. ابن كثير وهو يؤلف جامع المسانيد ما زال يكتب فيه في الليل والسراج ينونص حتى ذهب بصره معه. وصنف البخاري الصحيح في 16 سنة، وصنف التاريخ في الليالي المقمرة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والمسجد فراش عطاء 20 سنة. وما فقد إبراهيم الحربي من مجلس علم 50 سنة. ورحل ابن القاسم من مصر إلى المدينة وزوجه حامل، فأناخ بباب مالك إلى أن أتاه ابنه الذي كان حملا
نملا حين رحل يسأل عنه وعمره 17 عاما. لا يطلب العلم إلا بازل ذكر وليس يبغضه إلا المخانيث. أسر الروم محمد بن عبد الباقي فتعلم اللغة الرومية والخط الرومي والقيد في رجليه ويديه، وطوف بقي المشرق والمغرب على قدميه، ونشر السنة في الأندلس، وقال لقد غرست لهم غرسا لا يقلع إلا بخروج الدجال. وابن حزم يعلن مناي من الدنيا علوم أبثها وأنشرها في كل باد وحاضر، وألزم أطراف الثغور مجاهدة إذا هيعة ثارت فأول نافر. وهذا شغل الشيخ محمد الأمين الشنقيطي، ولي شغل بأبكار عذارى كأن وجوهها غرر الصباح، أراها في المهارق لابسات براقع من معانيها الصحاح. والعلم لا يدركه مولع بلثمه الحسناء ذات اللثام. وابن منده رحل في طلب العلم وعمره 20، ورجع من رحلته وعمره 65، فكانت رحلته 45. لما عاد تزوج ورزق الولد وحدث بالكثير، صابر الصبر فاستغاث به الصبر، فقال الصبور يا صبر صبرا، ولولا اغتراب المسك ما حل مفرقا، ولولا اغتراب الدر ما حل في التاج. ولا أنسى الشيخ ابن جبرين عليه رحمة رب العالمين، سخر من عمره للدعوة إلى الله 60، وكان يلقي 18 درسا في الأسبوع وهو ابن 80. يصدق فيه فيما أحسبه سعى، فلما ظفرت بالمنى يمينه ألقى العصا واستراح. وصنوه الشيخ عبد الرزاق عفيفي نزلت به مصائب عظمى فما تضعضع وما شكا. أصيب بشلل نصفي وعافاه الله. وقتل ابنه أحمد في حرب رمضان مع اليهود، فتلقى الخبر في ثبات أذهل محبيه. وتوفي ابنه عبد الرحمن ثم عبد الله فجأة. وسافرت زوجه لمصر ومنعت من العودة مدة طويلة. وابتلي بتعطل إحدى كليتيه وضعف الأخرى مع الضغط والسكر، وهو صابر لم يثنيه كل ذلك عن طلب العلم وتعليمه وإفادة الناس إلى آخر أيام حياته. تبارك الله ماذا تبلغ الهمم، ما زلت بالسمع أهواهم، وما ذكرت أخبارهم قط إلا ملت من طربي. عسى الله في الجنات يجمعنا بهم، فكل امرئ منا بذلك طامع. بهذا الخلق تخلق والدي رحمه الله فيما أحسبه طيلة حياته، صبور شكور للمهيمن طائع. تعلق قلبه بمسجده ومصحفه، داوم على الأذان في مسجده 32 سنة. كان آية في ضبط وقته وبقائه في المسجد أكثر من بقائه في بيته، والبقاء بعد الفجر فيه إلى ارتفاع الشمس ذاك ديدنه حتى في يوم وفاته. فالمسجد بيته قبل بيته، الله يجبر بعده الأحباب، والمسجد المحزون بابا بابا. لم يترك قيام الليل في الحضر والسفر والصحة والمرض، فحين أصابه مرض قبل وفاته بعام كان يصلي على جنبه. وأدخل المشفى ليلة فقام يعتمد على الجدار حتى توضأ، وعاد وقام قيامه المعتاد. وصابر على حفظ لسانه، فكلامه يكاد يعد في اليوم والليلة، فصيحا إذا ما كان في ذكر ربه، وفيما سواه في الورى كان أعجما. أصيب في أقرب الناس إليه ابنه الأكبر وأبويه وأخويه الأصغر والأكبر، وكسرت رجله وحم سنة كاملة، وانفجر فيه بارود بترت أصابع يده اليسرى على أثره، وأصيبت عيناه وضعف بصره، وبقيت بعض الحصى في جسده حتى لقي ربه. وما عهد عنه غير الصبر والحمد والاسترجاع والرضا، ولم يحدث بذلك أحدا. لو كان فيه الموت يقبل فدية كان الفداء أهلي وأولهم أنا. رب اسق تلك الروح من سحب الرضا، واجعل لها جنات عدن مسكنا. بهذا الخلق عاش أسد الصحراء بشهادة الأعداء عمر المختار، يجاهد المحتل الإيطالي صابرا ثابتا، يعرف أعداءنا أننا عمالقة لا نهاب الردى. فقد كثيرا من رفاق دربه في ساحات الوغى فصبر. فقد المختار ابن شقيقه الذي هو بمنزلة ابنه فاحتسبه، وقال لمعزيه كل مجاهد عندي بمنزلة ابن أخي. لقد سكنوا القلب حتى غدا مثابا ولن يبرحوه ولن. ظل الأسد الهصور يجاهد المحتل وينازله حتى أصيب ووقع أسيرا، قائلا ما فحواه ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. لا هم مالي غير محض الرضا، ما أنا صخاب ولا غاضب. وأتاه المحتل ببعض أصحابه، فلما رآه نظر له بحدة وقال ما جاء بك؟
قال جئت بناء على طلبك، فكالرعد القاصف دوى قائلا ما طلبتك ولم أطلب أحدا ولا حاجة لي عند أحد. ما قال ذاك تكبرا بل عزة في النفس وهي سجية الرئبال. ولما قيل لصاحبه كيف وجدت، فقال متمثلا عليه ثياب لو تقاس جميعها بفلس لكان الفلس منهن أكثر، وفيهن نفس لو تقاس ببعضها نفوس الورى كانت أجل وأكبر. ويا هول ما تلقى النفوس الأبية الكريمة حين تظفر بها النفوس الحقيرة الخسيسة. حكموا عليه بالإعدام وهو ابن 70 لو ركبت مناكب شاهق لترجلت هضباته إعياء. حينما ترجم له الحكم قهقه قائلا الحكم حكم الله لا حكمكم المزيف. حاله وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله. وتقدم في هدوء على مشهد من قومه يردد أشهد أن لا إله إلا الله، فسرت برياها الصبا والشمأل فمكبر لسماعها ومهلل. ولقي فيما نحسبه رب البرية في أسمى وأعلى معاني الحرية. وحاله مذ عرفت الله لم أضعف لمخلوق ولم أرتجي من غير ربي مددي. أيها القاتل يومي بؤ به أنت لا تقوى على قتل غدي. بهذا الخلق ظل ابن تاشفين مجاهدا صابرا مصابرا ل20 حتى وحد دويلات المغرب الممزقة في دولة المرابطين. وحاله منا الزمان وخطبه يتعلم نحن الشفاء لجرحه والبلسم. لما تسلط النصارى في أسبانيا وأوروبا على المسلمين استغاث ملوك الأندلس بابن تاشفين فدعا إلى النفير واجتمع له خلق كثير، وركب البحر وعبر إلى البر الخيل تصهل في المرابط حوله هاتيك شيظمة وهذا شيظم. وأعلن الفونس النفير في صليبيي أسبانيا وأوروبا فاجتمع له الكثير والكثير والكثير، فأخذه الزهو والغرور فقال بهؤلاء أقاتل الجن والإنس ومن يغترر يخسأ ويرجع بذلتي. فأرسل له ابن تاشفين بلغنا أنك تمنيت أن يكون لك فلك تعبر بها البحر إلينا، فها نحن جزنا إليك وجمع الله بيننا وبينك. فغضب وأرسل رسالة يتهدد فيها ويتوعد. فلما وصلت الرسالة قلبها ابن تاشفين وكتب على ظهرها 3 كلمات كالشهب المحرقة يقول الذي يكون سترى. اعتل ابن تاشفين ظهر جواده وهو في 80 كأني به في الشرى واقفا تهاب العدا في الحصون دوية. وبدأت معركة عنيفة استدرجهم البطل المغوار في خطة ذكية، هجم على مؤخرة العدو ونفذ إلى قلب جيشهم بكتيبة الأسود الأبية ليقضي على ما لديهم من مقاومة صليبية بأيد حنيفية. عقدت تاج العز المعصوب وحكمت عواملها بخفض الصليب المنصوب. وأجفل الفونس إجفال الرال وطفق إذا رأى غير شيء ظنه رجلا بالرجال. ولاذ مقاتل الجن والإنس بالفرار تحت ظلام الليل مع 500 من الفرسان، هلك منهم في الطريق 400 وما وصل إلى طليطلة معه سوى 100. خفض الفاعل منه ونائبه وقطعت عن الموصول صلته، وفتح له باب الاستغاثة والندبة وذهل عن التمييز والنسبة، وسال منه العرق واشتد به الأرق وحل بسويداه الفرق وأدركه الغرق، فحلق رأسه ولحيته ونكس صليبه وأقسم لا ينام على فراش ولا يقرب امرأة ولا يركب دابة حتى يأخذ بثأره. يجر ذيول الخزي طالب رفعة ألا فاعجبوا من طالب الرفع بالجر. وهيهات ما استطاع ابن الكافرة أن يفعل شيئا وقد تشتت منه الجمع وأجري الدمع وضعف بصره والسمع، صرف أسوأ التصريف وذهبت منه أداة التعريف، وارتفع شأن المسلمين وانخفض شأن الصليبيين، وبقي الإسلام في الأندلس مئات السنين والمسلمون في نصر وتمكين عاشوا أعزاء ملء الأرض ما لمست جباههم تربها إلا مصلين. بهذا الخلق قام الربانيون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر بصيانة سفينة الأمة أن تغرق في اللجة، فلم يسمحوا للشر أن يصبح عرفا مألوفا أو سهلا يجتري عليه كل ذي هوى. فدين الله هو دين الله والخارجون عليه علوا أم سفلوا سواء. ها هو الغزالي همة فوق السماكين ورجل في الصعيد، وكذاك السيف في الغمد ويعلو كل جيد، يصدع بمر الحق في بيان سنجر حاكم خراسان قائلا إن رقاب المسلمين كادت تنقض بالمصائب والضرائب، ورقاب خيلك تكاد تنقض بأطواق الذهب والجواهر. اتق الله، وحذره عقاب الله وغضبه وبطشه، ولإعلاء راية الحق يمضي لا يبالي بخائن أو جبان. يقول قريبا من هذا لنظام الملك ثم يقول له واعلم أن هذه الكلمات لاذعة مرة قاسية لا يجرؤ عليها إلا من قطع أمله
عن جميع الملوك والأمراء فاقدرها قدرها، فإنك لن تسمعها من غيري، وكل من يقول غير ذلك فاعلم أن طمعه حجاب بينه وبين كلمة الحق. بلغت المدية العظم وبلغ السيل الزبر. كلمات يا معاشر الإخوة في مثلها أوذي وسجن أحمد، وجلد أبو حنيفة، وضرب مالك، وحبس شيخ الإسلام وغيره من علماء الإسلام. لا يعبؤون بحادث مهما دها، فهم وما تلد الدواهي توأم. والأمة اليوم تنحدر من هاوية لهاوية، وليس لها إلا الجبال الشم التي تصدع الرؤوس بالحق ابتغاء وجه الحق، وتقول لا عندما يعلن غير الحق. إن من يجبن علا رهبة فهو لا يقوى على قول نعم. أيها الجيل، مضى السلف الأبرار يعبق ذكرهم، فسيروا كما ساروا على الدهر واصنعوا. احملوا دينكم بكل اعتزاز وثبات، لا تخدعوا بسراب. ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر، واصبر على ما أصابك. الباب مفتوح لكل مسلم أن يقول ويفعل ما يعلم، ولا يجترئ على ما لا يعلم. والأعلم يقود من دونه، والأقدر يقود من دونه. إن لم ندع دعينا، وإن لم نبادر بودرنا. لنجتمع فنستمع، فننتفع فنندفع، ونصبر ونصابر، ولنصلح ما بيننا وبين الله ليصلح ما بيننا وبين خلقه. وإذا صفت لله نية مصلح مال العباد عليه بالأرواح. أيها الجيل، ادرع بالصبر في طول الطريق، إن مر الصبر يغدو كالرحيق حين تحظى ببلوغ الأرب. الصبر صارم لا ينبو، جواد لا يكبو، جندي لا يهزم، حصن لا يهدم، عدة في البلاء، زاد في الابتلاء، وعظيم جزاء. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ليس يوزن لهم ولا يكال، إنما يغرف لهم غرفا بغير حساب. من يرد الله به خيرا يصب منه، وما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا غم حتى الشوكة إلا كفر الله بها خطاياه. من مات له صفي فاحتسبه لم يكن له جزاء إلا الجنة. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. صبرا على طاعة الله وعن معصية الله وعلى أقدار الله، أسوة برسول الله، وطمعا فيما وعد به الله، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. وبشر الصابرين، وكل مصيبة عظمت وجلت تخف إذا رجوت لها ثوابا. أيها الجيل، خذها من المختار يخاطب بها الصحابة الأبرار. إن من ورائكم أيام الصبر للمتمسك فيهن يومئذ بما أنتم عليه أجر 50 منكم. قالوا يا نبي الله أو منهم؟ قال بل منكم. أشهى إلى المضنى العليل من الشفا، وألذ في العينين من غمض الوسن. فصبرا ومصابرة وفرارا إلى الله، واستعينوا بالصبر والصلاة، وافزعوا إلى بيوت الله مع رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. خير الدنيا والآخرة مرتبط ببيت الله أحب البقاع إلى الله. أرواحنا تتلاقى فيه خافقة كالنحل إذ يتلاقى في خلاياه. تلك البقاع فلا تبغي بها بدلا، فما سواها وبي منتن وخم. أيها الجيل، من أحلك الساعات ينبلج السنة، ولرب خير جاء من قلب الأذى. لئن عاث العدو وأفسد، وحصد الأخضر واليابس، وأهلك الحرث والنسل، فالورد يبقى وسط الشوك، والمعدن يلمع بلمس النار، والمخاض قبل الولادة. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم، فلا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. والتاريخ مع ذا واعظ أمين. دخل الصليبيون بيت المقدس فارتكبوا ما لا ترتكب أكثر منه الشياطين. قتلوا الأئمة والعلماء والمجاورين، وعطلوا الجمعة والجماعة ل91، وظن اليائسون أن لا عودة له إلى حظيرة المسلمين. ويولد محرر القدس بعد احتلاله ب39، ولما بلغ 40 من عمره دخل المسلمون بقيادته بيت المقدس فاتحين. وجاء الحق وبطلت الأباطيل، وأذن المؤذنون وخرس القسيسون، فقطع دابر القوم الذين ظلموا، والحمد لله رب العالمين. وما هي من اليهود الظالمين اليوم ببعيد. الأيام دول، ويوم علينا ويوم لنا، والعبرة بالنهاية والنهاية لنا. وإن استأسد ثعلب أو استنسر بغاث، فالفجر من رحم الظلام سيولد. ويصحو من نام وينهض من كبى، ويتحقق وعد الله، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. فبناؤنا باق وإن طافت به ريح وأجلب حوله التنين. لو دام ظلم في الحياة لظالم لأقام فوق صروحه فرعون، لكنها حقب قصار تمحي، ويطل فجر
نذير باسم ويبين، فجذورنا أحد وبدر وخيبر، والفتح يعلو شامخا وحنين، وبشائر الإسراء فوق رؤوسنا تمضي بنا والوعد والتمكين. نحن الذين رؤوسهم لا تنحني إلا لخالقها ولا تستسلم. لا تقولوا حارس الثغر رقد، لا تقولوا عقمت أمتنا واستنسرت فيها بغاث الطير والعزم خمد. أنا لا أنكر أن البغي في الدنيا ظهر، والضمير الحي في دوامة العصر صهر، غير أني لم أزل أحلف بالله الأحد أن نصر الله آت، وعدو الله لن يلقى من الله السند. لن ينال المعتدي ما يبتغي في القدس ما دام لنا فيها ولد. لا ينقصنا عدد، لو بصق كل مسلم بصقه لأغرقنا يهود العالم. ينقصنا الإيمان أن نكون مع الله ليكون معنا، فأرسل شعلة الإيمان شمسا، وصغ من ذرة جبلا حصينا، وكن في قمة الطوفان موجا، ومزنا تمطر الغيث الهتونا. فأنت العطر في روض المعالي، وأنت نسيمه فاحمل شذاه ولا تحمل غبار اليائسين. أيها الجيل، ما جرد الصمصام ذو همة عند اعوجاج الأمر إلا استقام. هذه وصية ملك يؤثر السلم على الحرب لولده، يقول فيها: يا بني، من رغب في السلم استعد للحرب. نعم، إن أفضل ضمان لردع المعتدي إيحاءات القوة، وقد أيد الإسلام ذلك بقوله: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. وإن طالت المدة في إعداد العدة لنقطع الطريق على متهور ناقص في علم أو قاصر في تجربة، ونرهب عدو الأمة. ما شمر الليل عن ساقيه منهزما حتى رأى الصبح مثل السيف مخترطا، والأسد إن أخلت عرين الحمى أضحى بها الثعلب يستأسد. إن ضيما يعلو ولا يشمئز له ضمير، ولا تثور له نخوة، حري أن يطأ بمسيسه الأنوف. وليس بعد ذلك من بأس أن يقال كما قالت أم عبد الله لابنها لما سقطت خرطوبة فبكى: ابكي مثل النساء ملكا مضاعا لم تحافظ عليه مثل الرجال. أيها الجيل، كم ميت بعث الدنيا وعاش بها، ما كل من ضمه قبر بملحود، وخامر ما لآثار الحياة به سوى ورود اسمه بين المواليد. كل صورة من صور خدمة الدين داخلة أصالة أو تبعا في معنى الجهاد في سبيل الله. فعلى كل ذي ولاية أو صاحب قلم أو لسان أو مال أن يسخر طاقته في مناصرة دينه وقضايا أمته. تبا لمن يرى أخاه محاصرا يكاد يهلك وهو يستطيع رفده فلا يمد له يدا. إذا شبت النار في الدار فالغفلة عنها عار. متى تستيقظون فقد رماكم بأقصى ما لديه الثعلبان. أعاديكم بذلكم استطالوا على إخوانكم وبه استعانوا. فلا عجب إذا احترقت بيوت وسال على الرصيف الأرجوان. إن على كل مسلم تبعة ومسؤولية أن يبذل ما في وسعه بماله بلسانه بقلبه، يشحذ همة، يحرك عزيمة، يستنصر مولاه، وإلا يكن فليتعفف عما لا ضرورة له. لا يعين المسلم الصادق أعداه عليه. قاطعوا من باعكم واختار من يقتلكم وتولاه وتابع. قاطعوا كل العبارات التي علبها إعلامهم والتهمناها كما نلتهم الوجبات. غشونا وسموها سريعة. قاطعوهم، كل طفل قتلوه أو جريح جرحوه هو خصم لكم يوم اللقاء. أنتم آزرتم من جند الجند ومن قدم للخصم المدافع. قاطعوهم، إنما الحر المقاطع، وسيبقى العبد عبد البطن والشهوة خانع. إن أعداءنا تحت أي شعار إنما يحاربون الإسلام نفسه، ولن يرضوا في حال الاستجابة لضغوطهم بغير الكفر. هذا قول الله: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، ومن أصدق من الله. فافقهيها أمتي والقول والفعل ارفعي ثم اصدعي. ألف كلا ثم كلا. صرخة المسلم من نجد إلى تطوان غربا فبخارا، وسفوح الصين شرقا فالمكلا. ألف كلا ثم كلا. كل حل ليس في القرآن والسنة لا نقل. أيها الجيل، شعورا بالجسد الواحد من لم يهتم به فليس منه. نحن مهما جارت الأحداث جسم صامد لا تعرف الأرض قعوده، لحمة شامخة ترتد عنها عاصفات الموج والريح الشديدة. إذا ألمت بتركستان نازلة باتت لها راسيات الشام تضطرب. وإن دعا في ثرى الإيغور ذو ألم أجابه في ذرى فاران منتحب. أمة واحدة مهما تناءت أرضها تجمعها روح العقيدة. أيها الجيل، فر إلى الله بالطاعة مع أهل الطاعة في بيئة الطاعة، واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. اصبر مع القوم نفسا والتزم أدبا، لا تعد عيناك عنهم لا يصبك عمى. أيها الجيل، وأيام الحداثة فاغتنمها، ألا إن الحداثة لا تدوم. اصبر وصابر واعمل عملا تزدان به صحيفة كسبك، وإلا فوجودك عدم وعقباك ندم. إن لم تزد شيئا على الدنيا كنت عليها زائدا، فالمرء والسيف ما لم يبديا أثرا، حي كميت ومسلول كمغمود.
أيها الجيل، لا صاحبتني يد لم تغن ألف يد ولم ترد القنا حمر الخياشيم. إن الصبر على صعود الآكام وهبوط الغيطان في ابتغاء الرزق الحلال على مشقته خير وألذ من القعود بين الحيطان، وأكرم من سؤال بني الإنسان. كد العبد إن آثرت أن تصبح حرا، لا تقل ذا مكسب يزري سؤال الناس أزرع. أيها الجيل، الصبر ضياء وسلاح المؤمن الدعاء. إذا حل بك الأمر فكن بالله لواذا، وإلا فاتك الأجر فلا هذا ولا هذا. أيها الجيل، احذر الأقفاص لا تستجملي قفصا يوما ولو من ذهب. الصقر لا يهدأ في الأوكار ولا يحاكي الصعو والحبار. إن حكى الصعوة صقر كاسر فهو كالصعوة واه خائر. الحرية صبرا ومصابرة، أعدا رونقها إن لم يكن وابلا يا أيها الجيل فطل. والحرية الحقة في تمام العبودية والحب والتعظيم لرب البرية. من يضئ في قلبه إيمانه فهو حر وبمولاه علي. يمسك الدنيا ولا تمسكه، يملك الأرض ولا تملكه. وفي ظل الحيدة عن هذا المفهوم تذوب الطاقة وتمحي، وتعم الفسولة وتسري، وتنعدم الثقة وتسقط الهمة. فإذا ما جد الجد لم تجد سوى قن مفلول الحد، لأنه ربي تربية العبد فلا يجد نفسه إلا في القيد، والقيد في روحه قبل الرجل واليد. تطلقه للكر فيفر لأبواب الحظيرة متضرعا لحراسها أن يفتحوا له الباب. يصفع ويلقى خارج الأعتاب فيعود مزاحما على الأبواب. قد ألف الهوان والتباب كعوسجة جذرتها الرياح، كسادسة فوق كف أشل وتحت نعال الأعادي قبل. أدرك عنترة ذلك قديما لما قيل له كر، قال إن العبد لا يحسن الكر والفر ولكنه يحسن الحلب والصر. فهم وليه الدرس فقال كر وأنت حر، فكان كرارا لا يفر. إذا هجته هجت ليث الشرى فهاجت على إثره مسبعة. لا تسقني ماء الحياة بذلة بل فاسقني بالعز كأس الحنظل. هذا قطز استرقه التتار وبيع بثمن بخس، وبعمق إيمانه وتضحيته وعبوديته وهب المسلمين الحرية الحقيقية. فكانت نهاية التتار الذين استرقوه على يديه بالجهاد، إذ دمر في عين جالوت جميع جيشهم وأباد. من يسمى الحر من بين الصقور لا يطيق الأسر من بين الطيور. وبالمقابل فإن المستعصم بالله آخر ملوك بني العباس وهو في الذؤابة من النسب كان عبد الفعل في الحقيقة. قرب ابن العلقمي وترك الجهاد، ورضي بالذل بمشورة الرافضي. فما أحسن الدفاع عن ملكه وما أحسن الموت في كرامة. سلم بغداد للتتار وسلم نفسه للجزار ليقتل رفسا بالأقدام، إمعانا في الإهانة والإذلال ولا غرو. فمن صحب الغربان لا بد أن ترى على رغمه لحم الحمار له طعما. والنصر لم يحرز بأشباه الرجال ولا العبيد، ولن تتحطم سلاسل الرق وأصفاد الذل والصغار إلا بطعم الإيمان والصبر واليقين. والصبر مر لا يتجرعه إلا حر، وإن الحلو حين يضر مر. يا أيها الشاهين، عشك ليس في قصر الملوك. لو كنت شاهين الجبال حقيقة ما روضوك. فارجع لنفسك، لا تقل أصلي وفصلي أبدا. قيمة الشاهين في أخلاقه. أيها الجيل، عار على الأسد الغضنفر أن يرى ضبع الفلاة تسفه الأشبال. قوا أنفسكم وأهليكم نارا، كل في أسرته ومجتمعه على ثغر. يا عار من أتيت أسرته أو أمته من ثغر يقوم على حراسته. لقد شن المنافقون حملة شعواء وحربا ضروسا على عفاف النساء، وجعلوا أول همهم نزع الحجاب ليهون بعده ما أرادوا من فساد. وما هم إلا من عرفناهم بالأمس، وإن غيروا خيلهم والخول فعبد الخنا نفس عبد الخنا، وإن عصرنا الشكل واسم الحلل. وباء يذكر بقول أبي العلاء: ما خص مصر وبا وحدها بل كان في كل أرض وباء. يضبحون من كل قناة ووسيلة مشككين في مشروعية الحجاب، منكرين تغطية الوجه نكيرا تتوهم منه أن تغطية الوجه فسق وكبيرة، بينما حاصوا حيصة الحمر عن الحديث عن كشف السيقان والشعر والصدر والنحر، وعن الكاسيات العاريات ومن استحق اللعن كالنامصات والمسترجلات. فعندهم مباح أن ترى فخذا ونهدا، ويحرم أن ترى وجها مصونا. وتلك وجوه أراق النفاق ملامحها وأضاع الأنوف. ويا لعجز الأخيار مع جلد هؤلاء الفجار. وإنما يقوى الباطل بسكوت الأبرار. يا أيها الأخيار، قد نطق الرويبضة الحقير ولا أراكم تنطقون. أعجزتم حتى عن الشكوى فما أدري بأي مصيبة تتألمون. واقعنا يحتاج لمراجعة وتصحيح. إن كنا نريد أن نعطي اليهود والنصارى والمنافقين صورة متسامحة عن ديننا كما يزعم بعض منهزمينا، فوالله لن يرضوا عنا حتى نكفر كما كفروا.
ومقتل مروة في ألمانيا بسبب حجابها شاهد حي من شواهد. فالحقد في أهل الصليب يلوح، ذبحت بلا ذنب سوى إسلامها، فحجابها يا قومنا المذبوح. فلم نعطي الدنية في ديننا ونحن قوم أعزنا الله بديننا. أي ورثة الأنبياء علماءنا الأبرار، هذه مآقي أمتي ترنو لكم، وتكاد من دمع المواجع تغرق، دفاعا عن عفاف المسلمات كدفاعكم عن أقدس المقدسات. بقوتكم يقوى الناس، وبدونها لا كان يقتدي الناس ويتبلد الإحساس ويظفر الخناس والنسناس بظبية الكناس. من غيركم للجيل يهديه للسبيل، يقول ابن الوزير ووارث البشير، من ترك الذب عن الحق خوفا من الخلق أضاع كثيرا وخاف حقيرا. وفي الصاب شهد وفي الشهد صاب، وفي البان ماء ومنه اصطليت، وقد يكمن الشر فيما ارتضيت، وقد يكمن الخير فيما قليت. أيها الجيل تصبر إذا ما الأمر صعب، فإنما يلاقي نجاحا من يكون صبورا. اشكو بثك وحزنك إلى الله وتصبر، ومن يتصبر يصبره الله. فإن ضيقت أمرا زاد ضيقا، وإن هونت ما قد عز هانا. فلا تهلك لشيء فات حزنا، فكم أمر تصعب ثم لانا. ومن ضاق ذرعا بالحياة فإنها تضيق به وهو الكريم السميذع. وبعد أيها الجيل تلكم صافنات جياد من صبر خير العباد، ومن يربط الصافنات الجياد فما النفع فيها بأن تصهلا، ولكن بأن يعتلى ظهرها ويغزى عليها ببطن الفلا. تصبح قوما على غرة وقوما تباشرهم في المساء. وخلاصة القول معشر الإخوة، لقد كان لكم في رسول الله أسوة. قسما برب التين والزيتون ومنزل الإخلاص والماعون، قسما برب العاديات وبالضحى والكهف والإسرى وسورة نون، إن الخلائق دون هدي محمد عمي كعين ما لها من نون. فخذي يا أمة الإيمان كنزا، وامنحي منه عراقا وشآما، وامنحي منه قريبا وبعيدا، وانشري منه على الأرض السلاما. هذا ما وسعه الوقت الضيق، وقد ذهب الشباب الريق، وشاخ الباز الأشهب، وعتاد العمر ينهب. النشاط قد طوي منه البساط، ولعلي أسرجت الجواد لراكبه، ومهدت الطريق لمن يبني المنار به. هذا هو الجادي يا زينة النادي، أرج الكون بريا طيبه، وروى عن طيبه نشر الخزامة. وسرى في الأفق منه نسمة، فشممنا شيح نجد والبشامة. زانت شمسه الفلك، وجلت أنواره الحلك، وفتح الأبواب وقال هيت لك. فاغنم روضه، وانصب الخيمة، واضرب الأوتاد، واعقد الأطناب، وانشق الأرج، وارفع الحرج، وارتقب الفرج، وتجاوز اللواء والمنعرج، واعلو رباه، وانعم بصباه، واكرع في حياضه، وارتع في رياضه، واحدو في غياضه. من أين يا ريح الصبا هذا الشذا؟ إن كان من حي الحبيب فحبذا. ووداعا فوداعا، وإلى ملتقى إن لم يحل من حائل. يا رب أسكننا فسيح جنتك، والنار نجنا منها برحمتك، واغفر لنا ما كان من ذنوبنا، وزين الإيمان في قلوبنا. والحمد لله على الإنعام بنعمة التوفيق والإتمام، والأجر والإخلاص في الأعمال نسأله من صاحب الأفضال. فكل شيء فهو منه وإليه، والخير لا نرجوه إلا من يديه. ثم الصلاة والسلام الأبدي على النبي الهاشمي محمد، والآل والأصحاب أجمعين. يا رب والحقنا بهم آمين، يا رب والحقنا بهم آمين. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر أعجبني ومشاركة الفيديو، ولكي يصلك كل جديد اشترك في قناة